Tupac super adminierka ilka yollaga which is حصل بقى غيرن كوسلو لذا أسرم أكل لذا أسرم كا لا أخوي خمسين بمريحنا تحجم زلوس واي ما كوم جعنا تارجت آتيم زلو ما هبت تجا من جزية قال سن حرة هذا يتعاملوا له هنكاس ونعم سايكو فولي تبلنا خنفلو مزبل كان نستان كم ساعة ما يتعمل لك كل تملحس كاب عالم زت لأن نجار زلو زي هذا استقاتله أما ترى حدا شعبي بإرتراء دكتاتور تريزلو هم عين سرعة يكون أن كنتكل نكال السلنا رايت حقاو زغنا مسرت قبنا شوبت نجار مني نخسر جروب بعد قبل كل زمان عازني ناقبل 20 من حست زارب الله خاصه في اللي طفريبات عتيقه برقطها عزاربنا زي شكلو ويا زمرا با عالم ابعال امريكا ابعال كندا غريميات خي تقوبع كبزانا كاوبوي قوبع غزي خاسي من تماريا ما يتبل من تامنا رغاوي ايتبل اب از فلطوم سلازي يلن بعد امنا رغاوي تقوبع اوصا بيلك اخاوي تبلا انا حيتلا تعمل من زرع اسخ ما اسك عند امريكا يدم غيرم تقوبع خبر اسخ اوصا بيلك وي تبلا زلو وسب أنت بابيل. أمريكا زاد من يبلنا نتوكل بمر. هذا كده فهمت على ميت بلاتحن ميت هجي تقوبعهم ويت أبلوا أبلوا نزم سبات نزم جنبار ندق فينا عند أبلوا سبز بتوصلوا تقوبعهم أوصيهم قوبع ما جزء ولا تلقيهم أوص أبلكم ويت أبلوا أبلوا سبب أب تأثير كا جنزب حويل كا أب ديسابات كالات كتكل نحر تحسب الله هون كا نايسم سهر بحرم بر نايت على سهيك وناس رديهمني نسم سارق بعين بوليتيكا وي بعين عرقي اي كون كانت حزو نابزي بركوتا ابطا ارستبا وا حبم بلس كدحن حبم زراغيتو فاندان لي خامسينا بقلب فيديو نفاس سكيم نس 50 لك بعلقه ورقتك حزنو 50 لو تتبن صنيعه بعلقه امبر انا انت اكبر لك ولك كيف الراي كده هراي كده مورد ده هرين حقسن ايميجريشن تغيرت صنعها نصغاها تانكو ده زيورتك لا بيكون انتهي تقول وا من احنا اخذنا تايدلنا هنا ما سمعني سبقوا مبروك تاسكني باندا عدل بالها مجمرة انا قرت تفضل لك انت لا مسلك نحن نقر تصرح نحر لها ويتخونوا نحر لها نمنتاي كاي حاجه ميركا مجمرة مالسي نمنتاي كاي حاجه ميركا من تقالس ويتقالس نحر ميركا مالتي اجي نتجمر كاي نقر بحانت ليتي وي بحاله معلت بيرفكت خونه لك يتصبت كون بالله بعلها تعريو بعلها صرحو مالتي سلازي انا كاب سب زي كون كن صبيه بعلي يصرح له يسرح له تذكى لنا مالتي هجي عند عرا سريحه والمغاني ابيكاي سريحه كل غزي تعوت مالت ايكون وي تقاليس كا تعوت مالت ايكون كتسعر وانت خليها درد يعني هجي نمتاي دا خمجي لكم تدقفوا نمتاي تخدو نيركم يخيروا نمتاي لدي باوروبا وتي خقالس نمتاي دا بمن درقم نيره نمتاي دا سب هو تحليفه نتقالس اب اوروبا غيرا نخطودو وي كاب دا سقدف نخطودو دياتا جميراتو سلازي ابايتا نحرا تبعيل ابايتا خات خسرح زلك يخسر حزلك حجي انا خاب سبات مصوتا يصبني سبات كا انا حساب تدعمنو لخيد أمون تخون كذا جنبار تخوين سي نتما بيتها زلوا هجدة في يوم ده تبعه كله صلاة تبرجيت نحمد يوم ده تبعه كله سنتي سرحنيت نحنا كو تما بيتها زلوا يوم كندي نتخباب نتقرن أفريقيا فلتو تم كند تما بيتها زلوا يوم كند بالكلنا سي نسمع صورة كله وين عمتينا أنت أبركوت أنا عندك دفنا صعب سوقها كلها وطلع مع حساب أبيتها زلوا يوم فلتو أصلا عندك جزال لنا كمان جزال لنا بكسلكو أينا وخلت بتعاجر كان تزور رافلتني كنقول لهم غزال كذا انا قاعد كاي ترى اللي غا محمد تخون ترى اللي غا ابراهيم تخون ترى اللي غا ابراهيم تخون كم دس بلك عندها فلت هجي انا زعول قسمات هيكون زارم زلو زعما هيكون هجي نحنا ستي ابت بايتاسي كلنا نيرنا نفولتينا هجي اديس ابا سلو زلو لعلنا نتبايتا لعلنا نتجغراف قال فولتو مالت هيكون تقالسني حباري ابا اديس ابا زلو ندحدا تقاليسو انا تزلني عقمي كان عوقا سابورت غبرو سلازي قديتا قدنونا يكون انكو سلاز غوسغوسكا وي سلاز تزاربكا خنقالسالنا سلاز بلكاس
قدنت كيد كاب على خاطر مرحو مالت أيكون ويبزغن كاتم محضرو مالت أيكون سلازي أفتي حقن حقاونتن زبل ويكان نحن أنا بحق قال استدلوان كا على حق طريحة تسكت بقى انتي غيرنا خنعوت نغل انتي كنقبر لنا أبزغت الزاتة تغل كتزارب تغل مسوات كاو ترفقن عندها رؤوس نسخة قالسي نهقدف أنصار هقدف قالسي تأمنوا لنا أنصار هقدف قالسي نحن هذا يتأمنوا لنا كاس ونعم سايكوفولي يتبلنا خنفتنينا نحن بقى كسابت عقمنا تتنقف كنفتنينا عيتفتنوا يتبلنا عيتزاروا يتبلنا كنزاربنا مثلا لنا كنقالسينا مثلا لنا مثلنا ترقيتي مثلنا صاب زي ترقاقصها قالسي حدن زمرصلك አይኮነን كلنا እናትና ዕላማን እናትና ሐሳብን ከሎና ኸሊ ተኸባቢርና አመጥቋል أنا يزبلت يعني ناي فرصة أنا كسلا قلنا تيا شيء أنجلن قبل عكاب بأمن الصباح صار له شيء. Thank you قطع. يا حوكا بكل صناعة هفتام حوكا بكل صناعة. سلزي نسخاون كوما حاسب كاتكالات بموسخة. إرتراوان مسدادنا يترفنا نمو. كابم إرتراز صرحس أبزي مسرح يحيشيلكا. طبو. عاد يقايو. أنت تقول تزود. يا بن عمير نها يس I know. أودا سدتني أجاك عادي. باندا سلام أبتار استبادة أنت عرست هذا لا تكون. أبزم حواتنا زوجور زلوا بتذاكر كامسين تايرين. أنا زارب بنجمر كورست تبلين تايدي خبز تاني حبركو تعرست اللي زارب تاني. أقارج إيكم. إيميغريشن تغيروا ورقة زلون ورقة زي هايس باي باي بركض عرقي أنا مع الورقتين باندا عوالا سنتك قالس خاخودي باندا عوالا سنتك خد قالس خاخودي باندا عوالا سي سبك تطفئ دامبر باندا عوالا سي انت اخاخت قالس حق زي تزارف ازي كويت مستنعق عوالا چر وقت عوالا سلام مريم اللي ودبات مو أدربشنا با وين ودي باندا سلام مرحبا جوجو أرست أنت يا كوي فلتنا نكون هنا سلسة بغيرنا عندها باندا عرقي زيهم سلسي تدقاقا ميسور اللو زيهم كلتا سبيشالس كلتا جزيز تأثور سوات يمو سبات قوات عنده هودو أو نتنعهم كمان يتو وماليسهم درسنا حاجة تأثير ما هدي كريم كويدو ريا بلو مستم بوليس تزاراري وقلملتات رايت حجنا تملسه أنت مكينا متجاج أو يوسي كاتو نابي كم دوسة دوا هاي تفضل كساب صغيرة باقي زيون نابتنا بوليس عياتون نيرو ما أنا تايديا مالسي كساب مرة قط يرخوك حجس بتا زبل كان دي سوي لخزارب أتا باندينو أرقا قصن دمو ومو تفضل صح دويل قال لا رقاقت كان هاب مالك مغنياتو صح حلافنا تتوسط الله بتاني لي يا أرقا قصوا أنا غزل أعرقه أنا غزل بعدين عرقي أنا يتسي أنا يا تحيزو تواسيد الله أبتا مسترفو مريحنا دون بزتحالة ناي كمت ناي زحلفة ناي سوشال ميديا تغدق بركم ذلوا كصاحبه ميمي نعزي باك بولكسي لو مني امزي حجزنا كم دخين الله لذي دحان تخالق تمان انت قال زول كسيلك زرعي ننو سب ددله تريتو زاره وخل انت تي برغوت انك ግን ተታይዞ ተወሲዶ ከም ዘሎ ግን አና ሓላፍነት ወስደለ ባላክ ያ ብዙኾነ እንታይና ክንብል ንደል መስለኩም ደቂ ዓበይቲ እቲ ሕጊ ንብሎ ዘለና ነዚ ወዲ ከምዚ ንኽጠቅም ኢና ንሕና ሕጊ ንብል ዘለና ምክንያቱ እንድሕር
سلطان زحازة سلطان تقيمو سبات سرن سبات زجون سبات زباساجن كوينو كابز نجار زي ناس أنا أسرع هقدر في قبرنا عندي خو قومس قبرنا كوينا وتينا حجي تحقن حقاونة ولا زلنا وانت حتى تنقول له صباح نقول هذا سب سلطان تقيمو سب كي يبدل سب كي يتقفل نعوز علمين عن زارف زلنا اجي كل سب ابتي حقن حقاونة الزبل اكايدا ابوخ من خلال له ابوخ سلف له ابوخ سرح له او انت زي سرحنا قدلنا تيم ولقاوان سبات ناي ولقوم ربحا خو علوه ولقوم ربحا خو علوه سبات كودلو بزح نجر خيدي كالي ماي خورو خولي زي حجي زمحلو لسبب لي ندحريجي بزح نجر كم زغورو فلتي ولا قدم حجي تعاصر وون مورتو عتات كساب نركب سابت حقي نصاري إنا صويلنا صنيحنا ميديا بزح نجر سلزرب ميديا خزارو سميع الكا افكا ملي خاص لزي زرب اب انفستيجيتينا صنيحنا اجي نزتو مكاسب نحردا تعاصرو خوينكا تچويو خوينكا تفرارو حندحر خوينكا انا نقوم يكالسني زغون ايرتراوي كساب اب بيرسونال ناتي زي بوليتيكا هاغري اب بيرسونال ناتي بسدرا بيتي اب سرحي وريبر اب ربحاناتي اب سرحي متيون تزي بيت بيصني بزعا بوليتيكا نا ايرترا دحر كوين كن دس ولا مرغص خزخلي نعيكا صلاعي غيره سرع سبب لي نالبات صلاع حسابو خون خليت حساب زي عوتن تخوين ناتي حسابي زختن ناو زصقع بلي سلازي بحافشا تخيد كن نحنا هنكتلو زلنا وين نحنا هنقبرو زلنا مجمريا نحنا نسخو من زبال نجر كترفالو نحنا نسخو من تبلو خوينكم ان توم سبات صقعي نخرخبون زكالا كلهم نخرخبون بعلهم يهم عدل تخفت لهم ضلوا كم دليت فتحي ويكا خم تقالست برجدنا حمودو اندحر كوينا نزارب علينا كن مالت نفتحينا نقالس زغونه سبكا بزي فتح خسر وي زغونه نجر كغبر انا فادنيا يكون اتي اباي كعلب زي دليو امانم سبكا كعلب ايدوليني سلازم زم سبات يوم اندحدا تاشيرو مالو حجي بتترغاغا من اندحدا زصور ليم قال نجر كغبرالو مالسي بهوسب لاقص يله استفلي ريتو سلازلهم وكا تفلي حساب سلازلهم كهرمو خسرو ناتي دليت ايكونن واي طلالاو كون زي بلي كونن زلو غداي انا قالس كلو نفتح هذا عمبر فتح سبات قعتيص يكون كن فتح خرغاغف دلي مسولي زغون سب كساب ابناتي بيرسونال عتي قصلمن خارمني كناشون زي جمره اول قعتي زاربو لي بلي بولقول كوتقعو ايكلني منالبات نتحسب بوليتيكاو خعنو يغلخون انا حساب ناي سبا يفرحني كيسعرني قومو زفرح سبات يوم سبات زعصرو وي كان سبات زطفو مالت انا ام نفسي تعامل ام نفسي يتسرح تزعمنو اللي يزقبر تزعمنو اللي هذا زار مالت سبكا بزعمنو له خير الله سو ناب اسر بيت ناب قتلت ناب محرمتي ناب چويت اندحر كيدغن ازي لا اسياس سراحي اسياس كاو حليفو ولا حنتي قبرن سلازي زم سبات زيون لكع مالت تدغاغم اندحر زصر اليوم سي حدا فتح خمسلو ماني ما سر يوم بغمي يصر له ماني خصاصيهم انفستيجيت كغبرو خللو بقى ጭبط زخونه حدا عاب نجر حيزوم الله خمس خلو كفتنو له مناطن توب سباتون كتقصم ندحر كوينكا كتحزوم ندحر كوينكا قال ጭبطታት كتحزالك مناطو امعراو عالم زنبر سبات اب اديس ابا خيدم يسر ندحر عليهم ጭبطታት انتلكا افت معراو عالم كتقصم تخليها نمنتاي دم دلالو ب زهيق متيم زفرد زلو اويدم تحزلو ازون كاو فلي ايرني سبات تفلي حساب سلازلهم
تقوفعهم تأسرهم تشويهم من حردا خوينكا كافتهم دلالو كوز فلي بالكان زدميكو صباح سبك تحتاتي باي ادم حجون كمان يا راويتا كم اغو سورد خليفه كامبر تغوبا كايد خلو اسران غلن محل تاسر لو على سناي لكعتو مرحنت كله مسوروديا قصل يا جو فوليات مرحنت وريدو مالو دحن منيم تم وريدم زلو غلمله يفلطوم يمولا نسو كلاي اكي بوكو يم تطقيمو مغنياتو تناي اديس ابا ولا تناي تتام محدرت اليوم قال اليوم مززلو خنتات يلون انا ناوخ دبلني وعيله يلون اب استفرالي اخيواتات يوم مزخنتات نساتم زلو حجي مزخنتات نساتم زي مهلاهم بقى نتم ناشت باللعب لي عمي مزخ له غيرم زلو مالتي يجي انت دا تجنبار انت دا امس بعد تولد عمبه يراقب هل يكون تطنا هو حد كامس بتصقنا مس شعبي انت دا طمله تقبر هل يكون بتتوفر من قدم الشعبي يسرح زلو مالتي إذا بنوصريكو كتصنع يزلهم لذي ما لسه وظف فزازة يكونن باي ذا واي اوكي ابتي ابتنا مجمرتا بقى ناي بعد زرسنا يدي غلز نبر اسكدحان كمزدو جيغا كمزي كرم خون قال سبات كل يوم تدقيمو تسليسو تايقول له زون سات اليوم تايزكم زلو دحر انت دا ابزح لكم توم ناي اديس ابا زلكم بقى تسمعون انت دا لكم زقالسي لعلمان ايرتراون عنكم بدلكتكم يكونن لازم انت دا تهادنكم تنبر لكم كينكم هيوتكم احسوا كل سب هيوت او حيزات قيدل اذا قلت متزلا جنبار ود جنبار يلقاو باسبورت حيزات متزلا كنا تابصنكرا قايرتك تقولي تقابوتو تايسل تاهم انديم زغد زلو نايكالا هاجر زيغنت سلا زلوم نايكالا هاجر زيغنت اندهلون كل ايثيوبيا ولا حنت تغبرون كم زي تامينو يم كزغد زلو سيدي هوتكم احس مجمر تخطقالس تكونكم هوتكم توحسوا انا مجمر تبع عزير سناي زوت لا على هبتون غير من زازر واي تزاريبي هوتكم زي توحسوا ميلين نو ولا نمتن برابجا حجي ابا حرقص كينكا دفرت اشنتي زي دفرت يكونن صوت كتكونوا تغريهم دفارات كتكونوا تغريهم تبعات كتكونوا تغريهم انت دا نزي نغرات زخسغرو زي تخلو خينكم ግን ህይወትኩም ይኹም ተውሕሱ ዳሪ ህይወትካ መውሐስ በቃ ከምሰብ ካፍት ቃለስ ትኸላ حلف ማንም ሰብ ይብል ካናምዚ ወላ ቤተሰቡም ትልይኹም በቃ ኸወጽኩም ዘለዎም ይኹም ትክድዶም ዘለኩም ዋይ ህይወትም ዘይውሕሱ ኩላኮ በቃ ቃለስ ይኸብለት ብዘላኮ ናብራ እንዳ መርሐት ህይወታ እንዳ መርሐት ህይወታ አቡ ሕስ ቦታ ኮይና ገለ መልኸያ حلف ማን ይኹም መኽን ዝዋጋ ክትከፍሉ ትኽእሉ ንመረብ ሓይኹ ስለዚህ ዳግማይ እንተ ዳ ሳሕላ አዲስ አበባ ተተኺለ ሃልዩ ኮይኑ ዓቕሚ እንተ ዘይብልካ በሓይሊ ገንዘብ ደም በኻልእ ደም ንዓኻ ንጎ ከምጤል ወጢጦም ካብ እንዳሻህድዮም ካብ መዛወናግዕ ቦታ ደም ካብ መዛወር ቦታ ወጢጦም ድሕሪ ዘእስርኻ ኮይኖም በስ በቃ ክትራቕ ይዘለካ ምክንያቱ በይና ኣብ ገዛኻ ትትከል ባንዴራ ኣብ ገዛኻ በይንኻ ተረጋግፆ ፍትሒ ኮንካ ትቃለስ ዘላ ስለዚህ እዚ ኸይድ ዘሎ ኣነ ብዘይ ቀልዓለን ክነግረኩም ከምኡ ኢለ ተዛሪበ ገለ ይፈልጥኒ ዋላ ቤተሰባዊ መንገዲ ሒዙ ኖ ኣነ ወዲ ምስግና እንድሕር 10 ግዜ ዝእሰር ኮይኑ ከምኡ ኮይኑ ነቶም ሰባት ኣብ ልዕልቶም ሰባት ኣነ ሒና ክፈዲ ሲልካ ዘረባ ዝበሃል የለን ስለዚ እሰርቶም ብኣገባብ ይፈልጥዮም መን እዮም መእሲሮሞም መን እዩ ደድሕሪ ፀጥታ ክጎዮም ውዒሉ ትማሊ መን እዩ በቕድን ትማሊ ደድሕሪ ፀጥታ ክጎዮም ውዒሉ ፅቡቅ ገይሮም እንዳዕድዮም ዝፈልጡ እዮም ስለዚ ብስነ ስርዓት እሰርቶም እውን ኣብ ሂወቶም ተሓተቱ ምዃኖም ክፈልጡ ክኽእሉ ኣለዎም ቴንክ ዩ ዛሴት ንሱ ይተሓቂ እዞም ሰባት እዚኣቶም ብትክክል ከምቱ ንሳቶም ዝገብሮ ዘለዉ ምግባር እዩ ዓዲ ኣበይቶ ወይ ዒራዒሮ ተቐይሩ ኣዲስ ኣበባ ይገርም ድምፂ ብርዒ ዝባን ሕጊ ሶሪ ዝባን ሕጊ ናባኻ اوكي تايو مچم حجتي تا توبيك نصرتي جعزم تاسيرهم زلو غداي تمصرا حدا مسري تا مسا معرم على تفتح تفتح رري ترانتاينا مچرشا زحشانا وسنا عنكينا خلينا بابينا مالتي تزسر زلو فلوتي ولا خم مجمرون كوتي
تجبت مرتعوسي بوليتيكا مهانو راسعناس فيديو ريكورد دمص سلدلي تسبمر دوت نحر لاقي بكايو انت تاع نحر بكايو سب وبوليتيكا كومي بوليتيكا وساني يوسدلو فقد ما قطع انت غير كابز كما حسودنا حدا بزلو ريتوس كم زغير كتغلابو تختفتن كلاسي انتي تواهيلو نابتم سبات بقى كنصرولون كصريلون فلوتلون بقى كتحزالو تي تداتاسي كتحزالو كسبك خزارب الله قالوا مالو زي حنتيا اتم نفط وط عد وط الحمد لله خاني خلاص اي تغلنا وي بقى نايرو في سدتنيا حيسكا نمورالكا نحلناها بزي قد مسرت تحت دبل سور قالصت تقبر كم ذا حلفت تعكب تقونتكو تسعل اي كالني جيجايني راح مجمرتو جيجاي نسالن دانكيرا نحر كوينو تارجت سير انت تبنات كف حال حركه زلو شجر تمزميزه قداي تفعل ازوان حقي تدويل والله قالوا تقتلوا تدويل والله قتلوا امتحان اتعشمي وتي حجتي قرب ابزع عويدا زبلاني اشتي تعشم اللانديا نسا خطعابن مور انفورميشن كبلان زلو خويني يسمعني مخنياتو منالبات ونزم سبات زياتو مستي صمدون دحرد عليهم كوينهم زخونه ፖለቲካዊ ሓይሊ ኣብ ኢትዮጵያ ወይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ክህሉ የብሉን ኢሎም ዝኸዱ ዘለዉ እውን ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ምክንያቱ ተቃላሳይ ዝኮነ ማለት ሻዕብያ ኣይንዕቕን እዩ ዝኮነ ነገር ስለ ዘይንዕቕ ኣብኡ ዝኮነ ተቃውሞ ከይህሉ ክገብር ይኽእል እዩ በዛ ዘምፃኻዮ ቁርብ ንድሕሪ ተቐሽሙ ኮይና ሞር እንዳሰፍሐት ድሕሪ ከይዳ possibility allo malati zum sabaziatom sha'biya khsorhu yikhul yom ezi nimenta ejiti yigermekan diu nimenta yam sabatom halaft diyam kal odiyam bitadagagami sorun dharilnas wala hant khsta yaqulun malasi kamzi personal tsal khowna yikluniu mkhniyatu zarrakhib yabullumen kal khalun khowna yikluni buzu antatat inna naqmit mirna ምናልባት ምንጭ እቶቶም ደኾይኖም ይገብርዎም ህልው ወይ ካለ እንዲው ዝብሃል ጸኒሑ ከምኡ ሓስብ ጸኒሐ ንባዕለይ ብናተይ ክዛረብ ማለት እዩ ሕጂ ዘብሰባ እዚኣቶም ከምኡታት ርክባት እንድሕር ዳ ይናፈሳሉ ኮይኖም እቲ ኩሉ ዝሰርሕዎ ዘለዉ ዶም ሰባት እዚኣቶም ዓቕሎም ኣፅቢቦም በቃ ፈሪሖም ወላ ሓንቲ ክንገብር ኣይንኽእልና ኢሎም ካብቲ ኢትዮጵያ ከም ዝስወሩ ይገብርዎም ኣለዉ ማለት እዩ ዝኻ ዓቢ ቃልሲ ዝገብር ዘሎ ህግደፍ እንድሕር ዳ ምዝኦም ርክባልዎ ኮይኑ by any means ማለት እዩ ሕጂ it makes sense ማለት እዩ ማለሲ ቁሩብ ታሽሙ ገብረካ እንታይ እዩ ትሽግር ካብ ምንታይ ዝብገስ እጅብቲ ውዕውዕ ዝነበረሉ እዋን ምናልባት ገለታ ሽሙ ቃጸጹና ዮም ካልኦት ክወስዱልና እዮም ወይ ካልኦስ ፈፍሱና እዮም ገለ ባህል እዚ ሕጂ ፈሪሱ ገለ መለወላ ሓንቲ ንባዕሉ ወንቲ ግንባር ሕጂ ዝፍሕፍሕ ሕምፅዩ ገለገለ ስቲል ይገብርዎ ንሕር ኣልዮም ነቲ ጉዳይ ወል ካልእ ርክባት ኣሎ ማለት እዩ ወላተም ሰባት ኣብኡ ዘለዉ እቶም ኣብ ሓላፍነት ኣለዉ ከምዚ ይገብርዮም ዝበሃሉ ሰባት ድሕረ ባይቶኦም እውን ክርአ ይግብኦ እዩ ጥራሕ ይቃለሱ ነይሮም እዮም ቀደም ገለ መሊልካ ጥራሕ ዘይኮነ ካብኡ ንታሕቲ ዝኸደ መፅናዕቲ ክግበረሎም ኣለዎ ገሊኦም ደለልቲ ምዃኖም ይፍለጡ እዮም ብሓቂ ከምኡ ዝብል ነይሩ እዩ እስመን ይራኸቡ ነይሮም ብኸመይ ይድልሉ ነይሮም ገለ ዝበሃል እዚ ክርአ ኣለዎ ንባዕሉ ካብ ዓሰብ ዶ ገለ ዶ መሊስናዮም መሊሶሞም ብፆቶም ዶ ገለ ዝበሃል እዚ እውን ዲፕሊ ክርአ ኣለዎ ከምዚ ሓሶት ገለ መለ ሳክትዮም ፕሮፓጋንዳ ገለ ተባሂሉ ሱቕ ይበሃል ተባሂሉ እዩ ግን
ክኸውን ይኽእል እዩ እንታ ዓይነት ርክባት ከም ዘለዎም ዞም ሰባት እዚኣቶም ዲፕ ዝኾነ መፅናዕቲ ክግበረሎም ኣለዎ ሕጂ ከምኡ እንድሕር ኮይኑ ካብኡ ብምብጋስ እንታይ ክትገብር ጥል ሓደ እቲ ኣብቲ ናይ ብልፅግና ዘሎ እቲ ናይ ኣብቲ ናይ ሴኪሪቲ ዞም ሰባት እዚኣቶም እስከም ርክባት ኣለዎም ተባሂሉ ክንገር ኣለዎ ንባዕሉ እውን ነቲ ፀጠጡ ነቲ ብልፅግና እውን ኣዝጋእትዮም ዞም ሰባት እዚኣቶም ምስ ካልእ ይራኸቡ እንድሕር ልዮም ማለት እዩ ኢዝሊ እንድሕር ዳ ነዚ ትራክ ገይሮሞሲ ኣይ ቲንክ ክፈልጥዎ ይኽእሉ ኮይኑ ይስምዓና ኣነ ማለት እዚ ክግበር ዘይከኣል እንተኮይኑ ግን እንታይ እዩ ናይ ሰባት ውሕስነት እዩ ናይ ሰባት ሂወት እቲ ካብቲ ቃልሲ ንላዕሊ ዝበልፅ ግዜ ምስ ተዓመ ግዜ ምስ ተረኽበ ቃሎስ እንድሕር ደልዮም ክምለስዎ ይኽእሉ እዮም ትቦታ ነዚ ክልተ ነገር ይክግበር ዘለዎ ኮይኑ ይስምዓኒ ካብዚኣ ተበጊሰ ኣነ ማለት ሓደ ነቲ ናይ ፀጥታ ናይ ኢትዮጵያ እዚ ርክባት እዚ ክንገር ካልኣይ ንሱ ዘይከውን እንተኮይኑ ዞም ሰባት እዚኣቶም ብኤንሚንስ ክወፁ ኣለዎም ካብ ኢትዮጵያ ምክንያቱ ዓቕሚ የለን እንድሕሪ ዲፕሎማሲ ዘይሰርሕ እንድሕሪ ዘይሰርሕ ከዓ ወል ነፍስኻ ሂወትካ ካትዕቅብ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ክግበር ክንገሩ ኣለዎም ቶም ሰባት ወል ኣብ ናቶም ምርጫ እዩ ዝምርኮስ ግን እዚ እቲ ተቃላሳይ ዲስካስ ክገብረሉ ዘለዎ ኮይኑ ይስምዓኒ መደምደምታ ሂቡ ከዓ ነቶም ሰባት ክነግሮም ከም ዘለዎ ካብኡ ከዓ ናቶም ታእሽሙ ይግበር ማለት እዩ ሶ እዚታት ዲፕ ክርአ ኣለዎ መፅናዕቲ ክግበር ኣለዎ ኮንታክት ክግበር ኣለዎ ኣብኡ ዘለው ሰባት ኮኔክሽን ዘለዎም ካብኡ ንላዕሊ ዝኸደ መፅናዕቲ ክግበር ክኽእል ኣለዎ ዝብል እምተለኒ ቴንክ ዩ اللهم نتايل عبد الحذاء نوايدا قتل ايش تبو اذا تزار وطنا كلهم توعينا طنينا لا باقي يحزن تاي مص خبرك حف خبرك مسار نغدنغدا حجي دحان وانا تي اولو الله حيلي مشابت جنباري مسريتهم دروسي حجي خزارو بكل ندم تأثيرو مالسي تسبسخ قالت لا زيرو خدسي مليشوم كنت عندكم تيمسي ولا تي بنسي كمان في شوي سلمتاي ولا عارف ما في شو نايس سلمتاي كنت عندت جيمير كام ويكاني كنتي خمسي لم ريتو ده يقولون تقولش كبيدي سلمتاي ومثلا هذا كوي مسيلف شرح خيلو هاني غير ما كمالش تعرفي كولا تعمل كاس دي من جزيه سيد خون ده ابي بي خيلو سرت خونسي كبيدي تقول بالعمي خبي حجسي ولا عالسي بقى مزافع حش بركة تلقاي سلوها توينا مشي تايمو ترجمة لودا يعني لان تايمو نزاربينا ولا سيتي ولا تي خزارة ولش خمي خم بقى على تفينا هم تحني أنا لا نجيا هنبلندرينا يلا اوكي أنا أنت يا ولدي جكالا جزء من تصالحه بحافشة كلتا نقرات يعني مسبت سجنا خوين كاز جبر قالسي مجمرة نسخم علامهم نتصوريهم هم مسبت سجنا عادي سابا قالسينات وبلو سبات معناته عادي سابا ذا السرعات نتصوري علامه إرتباط بالهجر يلان زبل علامة يزلوا سيجي أبزي كونكم قالس كن قالسينات وبلو نحر كونكم ولا حنتي أما هال مالسيا أما هال كلاي جزايت سرحني ترجم يقولون زي مجمع يخفض وهذا لكم سلازي جي نزح حسازي اندحر نزي استراتيجي زي ترديكم كقاتمكم زي شجرون أيتفضوا اليوم من نجارات مالتي إذا أتى ختم الله سزلوا أرستيا زخون حيلي بزخون جواب كم دي جيرو خم دي جيرو كتبل تخيرها
كمو أيكونن إيون نصي كونن هجتي نحنا حمدو زلنا إذا حيل زي بتبعتكم تزلوا مجاجن بينن نزا حيل زي يمرحو إيون ناب تعود ناب تولد عم ناب قال مخير أقواليسكا تولد بينن مجاجن زمرحو جروب إيو خمس قبر زلوا لمن تايهم قبران ليتم توزي أنت بتبعت زي تزارو لزي فهمتوا قبل سريق قم بحزب بهالنجار قدفوا ذا أسر ذا الحيلي جنبار زبهال جنبار مرحي كلن من مرحتي ودبا شاي داويت يبرح بينه مجاج زياتهم يوم مرحتنا يز جنبار نزيز جورو زلوا زياتهم يمصو زياتهم سلام تاي كم زي جورو داكم كونكم نمن تايهم قال ما قدرتهم تزلوا قداينا نحنا فرحنا هاي نفسها وحس نفسها قال ناي قدفوا نفسكم او حسكم نفسها وحس نفسها يتوحس بهالزربا يكون زلنا نحنا أبادي سابا كجبر قالسي يلن بزعبا نفسكم او حسوا زي نفسكم او حسوا قدفوا أبادي سابا نحكيكم إثيوبيان كتكونوا طريقهم ويا جيلكم نحنا إثيوبيان نقولون العابي شعوب قدايكم تصفوا في خيط نحنا عون نفلط صفوف زخانة نقرات نفلطه مسانا عون زقاج يبركم سلازي هجي نصر يهون أكايدانا نصر زرباينا نزارب زلنا كلتا تدمرو كلتا يخون 4 حمشتا سلسلنا عين موجود حاسب صافي لا تقرفنا لسها سوال لا يقرفنا أنت بجهاد مريم اللي كاي تزارب النسخة حيزي حجب على أما قلت ده شرو فسس بعد هاتهم زمرت كيوم يأصلون نحن هذا يوم شرع إما حاجة في بلدنا إما هاسي وكا زمان أبا أنا هم ودخفال عاركي شعبي يعني كان مش مسايد صريف كان مخيط زمان قتلوا ودخفالي زمان أبا الحوحات تنكيفو حازن له أغني تبزح يا معركة يقدر أنا حج دول عم بسلا دول راح جنا عوت استايد دور الله أي بقولكن أنا أي بقولكن ود خفالي تولد عند بقوله دبرتين بقوله إسياس بقوله أنا عايز أجد سني كونن نسو ومثال اللي زربايو أب إجي دكتور أبيو بعد بداي رحوات نطور تقرني أنا نزار دكتور أبي أو جوز العواجات نصور صفوفنيو إفراد بالهجر يلا يبلالو إفراد بالهجر يلا عند حزب الهديو زخانة قال سايب أديس أبان تخبري زكاب مس أبي إما لسه زحتوزي قال ما قدي تمشوا سمينا وصور أبزيا دخل قرب كزارب أنا منتهى أي حاجة الله خلتا تقولني عند الزارب ده كم يقدر واحد حرك حرك الشبكة حرك ولا سلاسي حجي أمي تتحوينات إما لسه زحتوزي بزعبا السلياتات أصار حناي سليع زت فلالي عينت أكايدا لوه تفطوا يدخلونهم كم تزور عود زو خونه ولا موساد كله خل سيايا خلوه كال سلياتات كله يخل ناي حوحات سليا خل ناي شعبي خل يخل ناي أبي خل يخل نسو قداسي كونه سو نحنا عامي بلنا نعوز بصح قدفوا نسو منقسي إثيوبيا أوج وزل أواجات جن مسقالسنا زخيد أيكونين ودخفالي منقسي إثيوبيا أوج وزل أواجات وين اثنين منقسي إثيوبيا نساوم علو أنصارو نحر كوينا جن أو هنقبرو نخل نجاري يلن بيرد خذي أوز أخذ نجاري يلن نزيان رضا دادا سلسي حجي خذي أوز أي زخونا نجار أنا إرتاوي إلكا وادي ساوا خذ كوايت خلني فتوات لوه إثرات بهالهجر سي حوحات هي وسيلتها نحوحات كانت فاينة إثرها المرسى نبلس إثرا وانك خذ الكلام بعد ساعة كان ما يجي يبدأ أكم الذي تهم كتر دونك ستنزل لهم وأن حرص أمامات كوينها أول وي صلات تحكوين أنا بصلا لزلو حكايم دليلنا بقى
ስለዚህ ሕጂ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኤርትራዊ ኣነ ቃልስና ኤርትራ ኢልካ ኣየፍቅደልካኒ ከኣስረካ ወላ ክቀትለካ እውን ይኽእል እዩ ስርዓት በቃ ምክንያቱ እቲ ዝዋግኦ ዘሎ ንሕወሓት ኤርትራ ትበሃል ሃገር ሂባታ ኢሉ ዝዋጋእ ዘሎ ዶክተር ኣብይ መዓልታዊ እሺ ስለዚህ ሕጂ ከመይ ጌርኩም ክትኮንዎ ትኽእሉ ዘለኹም ስለዚህ ሕጂ ካብ እስራኤል ሓኒ እዚአን እንተን ነጥብታት ካብዚ ወፃኢ ግን ንሕና ሓደጋ ካይህሉ ሓደጋ ክመፃና ዘይክእል ነገራት ንግበር ቁርዐ ብሎግ ኢልካኒ ብሓሳብ ተተፋና እሱም ቋም ገርሉ ናይ ሓሳብ ንስኻ ረባሽኻ ረቢሽካ እንዳረበሽካ እንታይ ብሎክ እንዳረበሽካ እንታይ ገረካ ከብ ሰሜናዊ ሰውራ ወዲኻ ዲኻ ቀጥል ሓነ ቀጥል ወይ ትዳርጉና ኦኬ ናተይ ሓሳብ እንታይ እስኪ ሕራይ ድሓን ንዓብሲ ፀላእናዮ ንሕወሓት ፀላእናዮ ምስመን ደኣ ይሓሽ ቃልስና ዝብል ሕቶ ኣለኒ ንዓይ ምስመን እንተተቃሊስና ክንዕወት ንኽእል ኣብ ከም ዝበልካ ንትግራይ ዘይወሓስን ዓና ክውሕሰና ኣይክእልኒ 4 ነጥቢ ሕወሓት ምስ ሻዕብያ ኢድን ጓንትን እዮም ካብ ቀደም ካብ ጥንቲ እሞ ምስመን ተሰራሕናዮ ዳእቲ ውሕስነት ናይ ህዝብናን ውሕስነት ናይ ሃገርናን ዝመፅእ እዚኣ ናተይ ሓሳብ እስኪ ብዚኣ ቁርብ ተረዳእኒ ፈቱ ታንክ ዩ እዚኣ ርእስቲ ኮነትን ሓወይናተይ ኣብታ ርእስቶም ኬ እዚኣ እንድሕደለኻ ኣብቲ ገዛና ምፃእ ዛዕባ እዚኣ ቀፃሊ ንዛረበላ ስለዚ እጂ ካብዛ ርእስቲ ተውፃዮም እታ ርእስቲ ትበሃል ዘላ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝእሰሩ ዘለዉ እንታይ እዩ መእሰሪኦም እታ ርእስቲ ኣይትቀይርዋ ፅብቕቲ እያ እታ ርእስቲ ስለዚ ሕጂ ኣባኺት እዚኣ እንድሕደለኻ ግን ንዓይፈሎ ግበረኒ ቀዳመ ሰንበት ይኸፍት እያ ኣብቲ ናተይ ትዛረበላ ትኽእል ኦኬ ሃራይ እሺ ፅቡቅ يمسا إلني زي أخبار حالي ديلي نيره ولا بعل عاوت قرب تكتبر لي ديلي نيره جن نايلو ما عند بدر رايك بديت الزارب مو دحنا بناتو فلو غبرندي او رغبه زي اجن عباي حتيا نخلو من سي ايرترا بسد زلو حتو خويناتو زلايا مالتي مسمن يا راخ نقالس تحتو بقى عباي كوشنا نمنتاي إنا نقال زلنا مسمن نحن أتا تغسطا إن تزارو دحاو بيتا هونغا هل تارست الله دحانسو قصينا خنملسينا بزح غزي سلا تزاربنا لس ولا حانتي ترقم يقولون حجناو تملسكنا حتى زلو تزاربو هذا يبن ولادو ودغف لاي بصاي هذا يبن ولا قالو لا خلي حودغف لاي سلامات حانس تابسكي داني زبهال كي ورد نعبر لهم داني سمعنا غاريا زارب نديري عندي صيني توبيك قالوا لي حانس نعم نبتا توبيك نبتا خدي بلان نايس توباك نعرا انا حمدو انت يا خالد اللي حزارت انا بغا تاو حانس ابنا اسيل كا تزارب مساي اسيل غزار منطقه هاي مساي تزارب دحرف كيد القانا كذا لا ودغف لاي فقار قادي بوقت خوينا حتى بيكوزي صحيح سجى ما يكون ودغف لاي الو دو سلام توبيك قال لك اخي معقول كي يلا خالد حسب نداني حتى الله اني فقادي بلكا اوالي صقم يلن دان فاضنا وا وا تاي صقم عليو تغرينيا عندي كلن سمع عندنا اوكي قايد ممكبار صرف زي ما يقولون هجي برايفت 1 2 3 بجبل ادمين اب سمروم زنبر انديو تمالي توفاك اندا تزاربه كله انتي بلو نيرو خاصو فر ادمين يركا بزح خمزي يركا انتي دبدس تفتاو فصم ادمين زبالو نقاس اي نبر اندابله مكون صاب يقبر نيرو حجي هذا منصاري ادمين اب سمروم ادمين كوين يفلن توفاك ابزيا بزعات ادمينات مسكروا زغلو توفاك ادمين كوين يفلطني تخالصاي تلكاني يس ادمين تلكان ግን ንሱን ከመይ ገይሩ ስቕ ኢልካ ይፈለጥኩን ግን ኩሉ ሰብ ዝምስክሮ አድሚን ኣይነበረ ኣነ ግን ንዓመታት አድሚን ዝነበርኩ ምስ መጀመርያ ዝነበርኩ ሰብ ንስኻ ከምዚ ዘይነበረ አድሚን እዩ ተፈታው አድሚን ኣይነበረን ተቃላሲ ኣይነበረን
أمنا أنجلي دو ندا قلدو ندا بالكاسي زي كنت تزارب نيركا مو طلع سباي كن جزعت خومسي كل سبك مسكور دخل أبزيس نو كسير كان دور داناي نو يردا كان إذا لو أجيب وتو من حسيناتي بتغكل يتزارب من برد حدليه طلع من لا يكون كنا بدأنا أنا تحتت كان هم بسير كان دحر خوينا تعيقر كتزارب هو حجي صبح أبزي جيجا زي كنا ذكر نيرو حاسة إن ذكر نيرو ماتو ولا بزحاتون يوم لهم لهم زود استعيد بزلوا ما سيم ساعات لين يرووديو كابيت بقيسيو كم زبل زلوا قال زبلي مالك هجي أنا مساعد وأنا سلونا أنا برا إنك جمر قال لك سلزي تفلت أنا بحقها أنا أبشمر أدمين كم زنوركو ولا سلك أخذنا ورد اللي خا كابيت بقيس كأخو ملكا تبقى كم أشي أدمين زنور إسك حدا كابتم أدمين زنور أبزي أمسك أم مساخر أدمين كم زنور رفعتنا تي مساحات مشكورة يكونن كل زبط أصلا زغانة فاتوك زنبر أيكونن اللي كاسر الزارة ونركزي كابيم شيء خيام جاتهم أبجاتهم مشكمل تسلي. أوكي حدا توم دوم سلك سبات تخكل يكون خنو ريكورد ندحر سميع كخات هتخكل كنجرك كمون عها بدي حروت من الاسماء. كل سميع جوال عن ريكوردينغ. حجي أنا زبلو يدوقمي مخنياتو أبدا أنجيل كونه أبدا فارا خونه قالسنا نكايد نبرنامج سجدف تفتاوي أو يدفلتو أبتقاسي فلتو قالت كم نبر زارف كم نبر فلتو بحث يروب سمر كمسرت كله ودنوجوسي مسريتوا ودنوجوس كمسرت كله كات بوت آدم سانا إفريم محاري ويليام أنا سوبر أدميرال لنا بس كسب نجينا بنخيط سلام أو سلفي بوجع سجام نفعله فاينا نسنا ما دهب فلتو مهنا ينروي هيت فلتو نايبلني كل سمعها أنا بتجزا بمحضر أو أبوم برنا يفرم محري. نعم كانوا وين غدا أنا أبزي أدانا حوي حنا. كم لسه كان ده حني. لا حنسا مو كنا ردا كل. أنا اللي حلمي تقدر تقدر كالي. شجر يالله. ميدا جاورنا أنا زحت كذا له. تناتك هم لسه كان دي بدي حرون. لو ده بتعاني دبل كونسي يزاربن ريكورد تقدر كاتي رقم زوري الكادو صحيح كانت حالي مترفسات تجاجي مالو إمالتي. أنا زي. كلها سلسمع هو عندي. ميت ما قبل اللي هراي دعني. أنا دوكمون دي تسمع خامليسكا. سوري. حجي تفتاوي أبتكجيتي كسب جنب من خير والدبا أدمين أي نبرن. نسبالكو تباك أدمين نركا يكون كوني ليه خمسة على تفتاوي نبرن. بعلو تباك تايلني فيش يلني. إسخاتكم مسكتكم شاويل كاتفاني خمس كتكا. أبتقاو مودن بي تقبراوي خمسة لما وصلت فنوس عيل كادي حر جنب. تماساجن خمس كتكا أدمين نري تفتاوي لين بعلو تادبلني نقرأك. أنا ينبركون بالتوق دي في دم سيشيا خيره نتوباك جين آدميني خان نركاي بالكون بنشتغل على نركا تكالس نركا تزارب نركا أبتزمت صدنا برا مدرب تزارب يكون برنامج نايتي بوش تدقبرنا برا محدرة مسيو بوليتيكا وخصنا حسابي هيبنر أبتزنا بركل أنا جين تفتوا آدميني نبركا بدي حركة نبركا جين توباك مسير لك نتوباك جين آدمين نركا خاي بالكون مالك يعني حنسا جاء خماس آدمين نركا أنا كسر نجينا من غير مودة سلام أوصل فيه تودي بقى وزخير عسر تقطش حكن وصل لنا كماس لك عم تمرس فيه كماس آدمين ودنو قسم جمرة مع حالتك جمرة كساب كده تشحن عسر تخلتن وراح مشان ران أنا وده عم بدال كان ده حد كاني تي نحكي نور حسام أين بركان هذا أنا على النسبة لك أنا سمرهم كجمر أود أنا بعد فتاوي ودي خلاص كم يدي تنقر نسبة لك أيضا أنا زول كوسي تفتاو بتخكل أدمين كمان سبتي حرقهم سخين يلقى توباك مسكرلكا نتوباك جين أدمين خان ركاي بالكو قلنا بركو بنسنتو نشتي من سيكولو تفتاو أدمين خان ركاي بالكان توباك أدمين ركاي بالكان نتوباك أدمين خان مستزربات تريكوينو أت أدمين أين برنا خبر تو أدمين أين بركان فقدا سي خان ركاي ليان نتوباك أدمين نتوباك سوبر أدمين يوري بالكان نو مسناتي إيريو إفريم محاري ودنو بوستا غزا مسكفتا نابتا غزا توحينا إلى أنا أي بالكون اوكي لا بقى انا انا تفتاو مسبله نون اكسبت قرايه بدي حركه ادمين كويني تفتاوي نعود عني دحني تفتاوي ادمين كويني يلو مسكره مسكت كاس خايدن لوشينجر يعني جد داني يزحف لك تا فيديو الله سوبر ادمين يركلك اي تغاغي ني توباك سوري توباك ادمين اي نبر منال انا مزيا اي نو كرنغا هذا هذا مسخي ادمين ير كتشحي أبتغذى حنسامو حنسا بس إذا مثلك بعد مشاغل حسا مشون مشكور وصغير حق عندي
سب تسأليها يو زين أو تيتبونيها مني مش غازين حنساب مو زولا أدمين زنا برا مسانا زولا قدوك مو زولا بدي حركة مسجد سوها من أدمين نور ندي سخادي إلا بقول سمع فريم محل ويليام هذا زيا ويليام كوخ مسير زيا أنت أصلا عندوا أنا غير ما أدمين أسيل كاتزارب أنت يتكلم أنا بسنة سرعتي عبية تفضل عن حنساب مو أنا سأقول حاسي كندي مقانون طريقة كان ماليش كله جدا. لاني سنة سرعة حاجة كان نجم. أيفلو أي نبر كان أبتكي أنا نبر كله. هو كان أنا تقبل قالوا مسلكة زي كنا ملأت تسلة تحلف زنور. يكون حلفان. صنع بحساب ما أنا قريتها. أوكي. يكون فرع أنا مري. أنا. داني. أو ده معجون دان سلو داكا. هذا لقى سمرهم كنت شحن 10 نافلو ها ما لدي. أنا كنت شحن 10 أدمين له. سقع كنت شحن 10 3 أدمين له. هكذا شيء عصرتن كابتس جمر الله جميري اللي قالوا عنه مبشيك إنمي سمرهم مبالو EYAC زبانير EYAC شغل أدمين يران أفتش عقيزة EYAC زبل كله سلسلة مسرة جروب كيرنا نفس سمرهم كيرنا مش بعد دكتور سقاب كم يقدر كاين نبرن تقول نسي بعلود نقص كم سكروز ولا كابتم جمرتك قدام ما ينيره هاي نبرن كأخذ زارب كلا غاس أي فلتن كتب تغلها كم تفلت مسير كاجن هاي نبرن تقول الله مبش أكل تشين 10 تغلتن نبزا ني سمرت كورت كله زي بنص تيكت بنص قال زغدو انا امي كنا اترم كميجلكم معنا كيف لتكم نا نص تيكت هوتس زغونه تقول لهم منا هذا استيقرنا مزارب زنبر كنت 10 دخلت كميجلك اي نبر اللي كاتزارب سماي زي هاجر كاسي اي فلت اندي تبل كميجلك اي نبر اللي كاتزارب اذا كو غريمات نزلان من ادمين زنور مسانا خنا غرك خلي عشماتن كنصالك خلي ما كلاتهم حجزي انا كنت زرها غريمني حدا أبزين تاي كيركا نتوفاك هبل كون يلقى هلا تبيري لا كلتنا تحيز مزح جزبلكا خمسني اوكي ابو انت الكاو نسو سوبر ادمين كم زنبره حياه تقلاساي كم زنبره عزامو دان عزامو تعتر لي من عندنا زنبره انا تلقى اجي تعمل ابو في فيديو قراز يكونسي ابت يوتيوب من تسعين سلازمعيو كابتا مجمريا هيلو زبلكا سقعتا تود سمعيه بقى سوبر ادمين خانيركا حيال كمزي خانيركا خندي تاغركا لو صنعو بزي قدس وقتفتاو كن تقلالا ادمين كمان ينبرن فصما ينبرن كاغله مله اجي برايفت نافلو تخا سخات حرنا خمسخا نافلو تخا يلقالو ودو نغوس جمر مسبلا ابسومن ايتغبرن نعي ادمين جيرن سينس دين كابتا خطشان 10 تاسمر نجمر لا ادمين الوان سقابتا على مش ويلان بقى سقاتيمنا نابزي منخات بلو نابزي كتشان 10 تغلتن دبر زيتي زخودلو زنبرو نسو ببرايفت صارفو او شرز بلنايو ماشي اخيبا غيرنا كندي ني زسي اند حد ادمين لك همي كازي زكرو زي بغروب كوينوم كنعرقوم علينا مس ويلا ميلوم بزح نغرات تكارخر غداي زنبر مالتا في كازي كونه زي شم كتفي لك استزارب كاي زرب عندي نيرو ግን ጌጋ ይقبلك አይደል عدل هو ده احنا بنتفتح በቃ غير قتل حجي أنا سمرهم نجزا رسم حدرا ينرو سبورة أدمين كابو بومبر سجابتت أبا بقتي كل يوم نروم فاينانس ونوصي نروم توم فاينانس لحسو كاو نوصي أخونا أنا أبتي جروب الله خبت نايتي جروب نايت بومبر دلو إفريم محاري ود نجوس دلو ويليام دلو بلوز ماما ده فاينانس كتوصي الله إذا خبتهم زوج دقيقة خب أدمينات وصي جنزب شو ناين دلن كنحمين دلن سلام أوصف نكبر دلنا ينافلو تخا مناباتي سمرون بزحات أدميت أما حضرت سبورات بوشتن ناي نفس وقف هاجرات أمريكاني أوروبا أنكاني سب مصدق أساس رح مسكده كسرح دخلوا تمديبي كساور كنتشان 10 فلتن ورح موشته بوقع صعب قرنا نفعله تانكيو إلى خيره كما أدمين أنا كم توم محضر النبرو أي فلتكان أي رأخوان قنعك عزيو نقول ندحر مسي بفلايسي دحر كمسي هاي الكادني أنا نقول له راح ريحه كابن دا جوكر وصيو البوليتيكا زارب دا فارس لدمت نبر أو إيتات بوليتيكا زارب سل نبرنا نحنا من تين إحنا رين نخفت زوم هقدر سقطتها تبتي يسقطوا مالو عدلي هو مالو أوداني زي ودخل لك زي خودي حاطول كان أنا ده شجرني كون من واحد تتدارك نادي حسب لك الله كابتلوس أنا له إزي هيقدر بعد أكيد تفضل منها بوليتيكا زارب ومساعتهم بزعبات تعد قيت إنه دولة سجر زاربنا لنا واحد عدل سلد مسألنا نبرنا حنا نعندنا نبض تقديلو ودنا قص هلا بأكل
عديمو دمصانا ناتاكزا مجمريا معلت مسينا بعد ويلان صنيحمنا بعد افريم محار مصيم محدرا بعد رقات حدش الله خفسوي وتم شو عت زنبر خبتم شو عت ابتغزا محدرا نبر انا دقربكو حطو كمان بتخكل فاينانس يجبر كاب حاب 250 لعلي 500 شح سلا دمص سلا دحيز ترومات فاينانس كجبر يسل دبرو تعوين انزارب زلنا زاربنا وانا بايا كودي عنزا ما يجي عنزا ناي كل يوم قداي دي وي تدواولو وي استايغورو مانياتو استعصرو سبا سلازلو زعبو سلنزارب زلنا بزعبو غنودينا ددليهم مارست غيركم انا توفيق زاربكم زي كنا جنابزي سي سبات كوفا بيركم مسيركم نزاربو لينا سبكم انت توفيق زاربين يعني حكيتن بفقاد من سالو حاصري وحين قاين خدلنا ناي من سلك اسرا حجي ابت سوبر ادمين محدراو زخونه بلعد زنبرو سبات محلوا سلددليوتي 24 ران سلدغبر سمرهم كجبرالو تبايلو معدك انسيه نرن عبيت بامريكا دم محدرا دحارتي ني اوروبا محدرا كن 7 ገጽልካ خيلي ود ንጉስ ክመጽእ خيلي ካብ መጀመርያ ኣብዚ አግን ኣብታና 7 ቦምበር ነበረ ላይ ፍረም ማሕሪያ ነበርካን እቲ ካብ መጀመርያ ድመጻኹ ኣነ መጽ ምናልባት ኣብታና ኢትዮጵያ ሱፐር አድሚን ነራትብ ለምስተዘረባ ኸውን خيلي ደቃላሳይ ኖርመን እሰዩ ብጣዕሚ ንፉዕ ደፊሩ ጉልባቡ መቅላዕ ቃለስ ነሩ ኣብታ ادمين شعو اريمن تفتاوكو بديحركم ادمين كويني سخاتكم مسكتكم الني نيفر انا اي فلوتكون وصيه ناتو صاغما يكونن بتفكر زي اتدنبره دحر كا خمس قاد بالكاني جيجا ولا ابت محدرا شوعته سبد نبر نتي راند غبرو سغاف شي حكاتو ገንዘብ ተዋጽዩ بعل ካብ ادمين وصاي بعل ما دهاب من يتخالع بنروي دلو سباي بسابو دصوا يجبر تبعي تزقمطكم ويليام كمصخيلي ودنغوس كمصخيلي افريم محربون بري او كان قبل ودمان تحقاقازن كوين يسرح دنبرقو جن انا زي يسرحي اذا كونكو كان سباي قالس دغمو لها حجي بزعبها هو يقالس نري بديش يروح حليفه زعبها هو كنتو اباها ودانو اباها والقاوصل دبالي بلين نتا حساب نايتو باغن بتعني ابا يقالس كم نبربن اشتو نفوع من اسيخا بقى ገለ ጉልበታት እንተሃልይ ግን ርእቲ ያቀሚጠ ኣብ ሞንጎ መወዳእታ ብፍሪባት ድመጽ ዘረባ ብነፍስ ወከፍ ይኹን ውጉዝ እዩ ሕጂውን ውጉዝ ይለቀሚጠ ያነ ያው ለሕጂና ማት በቃ ኮሚድ መስልናተ ይተፈታው ጽድቅን የብለይና ሕጂ እንታይ መስለካ ቪዲዮ ከምዘላታ ካብታ ሰላም ዝበልካ ያስጋዕ ትውድእ ስለዘላ ወላውን ሰብ ምንታን ክፈልጦ ከምጻይ ዛሎ ምዝበልካን نستان كم ساعة من يتعمل لك كلته ملحس كاب أب عالم زت لأن نجار تلو زي هذا نعيد كلته ملحس حساب سغبان نعيد نشر حتى زاربني نشر حتى قالوس يد قالس حساب يقول لك أنا زارب كيف متسبك يعني هذا النجار هذا حساب نصنع سرعة كبر كلته ملحس ني نايد عيش رام ملحس تزارب الله خاص هذا في اللي تفريبات عتيقة حساب نصنع سيكا زي داش ميكون زارب فراني سنة سرعة كبر يا خبر زارب زلوا حساب لك حساب نمت ودي خفلاي نعيد كلته ملحس له قال لي كلمة أنت ودي أنا اللي جبت نسخة فتاة ونعي نية ناتي أجل لك هاي كون تزارب كاستغل مش سمعت لها فتن السلام مالتي سمع فتن يزارب يزلوا أنا سمعك هاي نمت يا هم لك تعرفك هاي ليكون كل تمارس كات فيديو رأيو نتوبك سوبر أدمينيركا إلكا يولغا which is حصل أنا نفسي يديو بجيجا تتردياتك على سيدين بليز ما زارت له انتراكت ذكر كان مش دوبل كان نعيد ويلا لك ساخا خسمه بدا يكون انا نعو هذا برادر وزارت كله هذا عبيت زربات له سرعه قال كم زيت وعد داني عنزا اود يمو انا بعبر هذا كثير من سالني سوبر انا ستبو دحراي اودايو بليز متى بزلك ازاربم ايوه معنات نعمل اود غلنا امو كيتو نايتسفو محاري نودن غوس تليفون يبقالو نعدو لك الله بزي اخلها حتى تغلا ناي مشاكل حساب بزحات ادمينا دلو نو زفلطو نيغا تاي مسلك انت عور زبل زربا اني تزاريبو كمن تلكاسي هذا زلقوها قلب على ايلو نو كمزي ننفسو قدام لكون انا سوبر ادمين يري توفاك سوبر ادمين يركا ندبل بعد تفتاوسي
تقالس ينورون أدمين ينورون بس مثلا أدمين ينورون يوس بقى توتال أنت إيش بارجيرو حجي قري من نتراي أنا أبو ينبر نسوي حجي بزعبة حلفنا نزارب زلنا سنعرف بيقدرنا عيب لك أسي شفت باست جن بزعبة حلف نزارب كلها خمسة مصحف كم صحفي وخمس بال صح حجي مصحف صحف تتبال بقى جيجا زغنة الراغة تصحف لها مالتي فركه لك أنا كاكل تشين عسرتن جميركا تقول له أبو زق بزنا رس نجيرة كاي فرشور كات فلتي خا تشين عسرت خلتن ده قات من يرو كم زي تزاريب أبريد تباهيلو بزح نجارات أو عوا عزارة بزنا بري كم يجرو أدمين نايز جزا خوينو خمس بزح نجارات أرستات نيرو بتفتح وترايد لكارلو حجي أدمين ينبر كان كتبر كلها حدا تفلتن فرقاني خا تفلت ما تاكل كلهم أدمين هتابزيها مسألة خيلة مسأنا زوكو بزنا برو مالتي حجي نمنتاي كندوز أكل جيجا مدخ تحليف كا أيضا نو مالتي أنا دارس لك مس تفاك حجي زي ذات باهلنا زينا تخو بيدلني رديهانا زينا برس أدمينس نيرو لك هايو أي نبرن سلزي نبري كم نشيل لهم كن قال ساي نيرو تلقان يس قالس نيرو سقى إثيوبيا ون أفتنا يدور نتايز بال ون كيدي زعواتنا إثيوبيا سمرت مسرت كل لجن أنا أميكوز بحال أدمين كلتي أنا أدمينات أي فلتنا سل نورنا نسوا أستراليا نيرو أنا أمريكا نينجو زنبر أنا اللي تجاز حجز نورفو نسخاتكم نيرو بأخذ دكوا سؤالهم من حجز نيرو أنا ملكات بحال كان يرى أن من خاطب له هذا مثال لك أبي لك أتنبر نيرا جا شما رسعي له خدنا يمكن ما نيشوا زنبر anyway جيجا ملأ زنبر ذكر ما له قبل كايله مالته زي كونه ملأ حليفة يحرنا يمشوا أيتبل private one to three زين نيرناتك مثلا بعنا سافنا نيرنا أدمينات مالته أين بركان يبلغ كله خنا عاج زي كونه ملأ حلف جن مسورة جيجا زوانه ثم كانوا أدمينات بتاخذ بالخير وعطته وريدو زي private مالته شيء كم زيد بحالي يخبل لك أنا خعبك يتسب مالته في أدمينات زنوبروس 4 نقول أدمينات نيرنا حرنا في لاينو 4 نقول أدمينات تاخذ بالخير يميز لك لو بحبش حجة عن تزعل قداين أرستن نايتهم أسرة زوانه أبو فوكس كيركم كتزاربوا أبز غير مكان سلدلو خانة كمجي أوكي ده حن تفتاوي إنت دبل كوخا تاسبور أدمين مستناي كال زربا سلد نبرت نتوباك كمان نات كاري من نسي بدي حرقهم مسكتكم أدمين كويني مسفلن وأنا سي وسي تشحن 10 تخلتن ورحموش تشاو سمرت سلد مسرت للو من قصقاسيله أبتت النبرة محدراجن أبعدي سوبر أدمين أخيبات أبدكو بروز نبرن إتي عبسي من على أمريكا على أوروبا دكايد نور أدمينات بزحات أدمينات ببناتهم حدرا ده حرون أميتشوك ومسيو عم دي حيروكو أبومبر نايتي وش تخويني أنا بدخل كله مالتي سلازي عصر تغلطن زنبرنا وعوع دايما أنا تذكر أنا يريدو إيرنا زارب ذكر لك الله يسمع لك كودمو تفتاوي أنا أيكونن دون أيكلتشن 10 تكلتن بروجرام زوجور نايتهم سوبر أدمين أخيبات زوجور مسؤومين من زبط زارب كمي مس قاشة كمي عدم بعد إفريم محار كمي جور عدم يخون كمي جرنا ران زوجور ربحتنا نقيرو كابتي ندا فارا تبونك إيش مسئ مس بعد إف كستيوم مسئ إتهم شو حتى أدمين مسؤوم سود نبوركو أبت محدرة ونعيدي بحدش مسئ بتمرتس لز نبوركو ففتاوي شعو أنا كم أدمين يرعون نتوباك جن لجيبا مستناتك تكون تخيلها أدمين أينورن من السيق والعينور بك أبتحمون بك أخبطوا موت يوم تزاربوا دنورين واللي علي توباك اللي علي يكون الرانة بوليتيكا تقبروا كله يوم يأمن يعني كم محدر أوجن زيو إلى ثقمت أيتعرفكم خان أيتعرفكم نتحسب زخيدنا برجن نقوله كوننيو فريبات أيتتو تعرف كان يكون عندنا حوي تعرف لك بعد نسأ بعد قبل اللي أنا خير كلهم خايفين أيكون نتوباكون سي شعاري مني تفتاو سنتاي لك ولا عندك قاطع داني نس خمس كتكاتشاو يلك أخيبا وما سيب ترو معنا تشاو ليهم هو كنسي أنا نوريني أبتم حدرا بدي حريت كتلو تغل أبتم ما حدر لا هجا أبزي أبتم حدرا كلام أينبن أخيباتات كي ترى فينا رنا نتفاين ما ده سمرهم كتاشين 10 تنجميرو تغطيتو مالتي أنا أتاشين 10 سمرو مالتي أدمين الله I know أبتم نما رمت بجلس كل كذا أنا بركان داني أنت صغار ما يكون نابتر إسن غيره جيكدا إيه ده دخله عنزاب داني يأغلقكم الجنسة داني أبزوك عندهم دحين مسؤول لازم زعبان ويا أنت يا أخي بدي دلي أمود ده أنت أخي بدي دلي مسير كود دخله حنس سكندي سوري سنيا خبر يا أخي داني بليز تفساوي أنت يقول لك هذا اللي مسير كا وصاف بدها أي دوكمني ولا أحد يسوي زاربط أحد دوكمني ودي برا دقاقيها
تفتاوي تا ارستي يا اخلو طبعا نزارار بليز كلنا ببزلنا ابزيم 24 ساعه بتقاقم صور زلو سبات انتي نجبر انتي نتجرنا تحت تزخل ابو ارستي تزارب كان دا بريغاند هجي دون كان اتفافينو بليز اسمع له ده كوني ما الله غضب يا لا بها تفتونا عنه لا بزيهم سرعة مالت يا غريتها مجمريا مالت شيء قاطع مع بجاس لزراهو ايش حنسب من في دم سخات عيد بها كوينو لو تمدس كام تعمو تفتاو زارب هذا وصل تفتاوي هجي مجمريا غريتها مالت قاطع مثل زراهو بجاسي تمالي أما دبي قاتن كفا بليان يرتاز تجاربها كم عينة جيجا ماله حلف كرر مع الوصل زبل كيمبر زنبركم أرستي شيء عب مالته زعبا بتبيع تأشيرهم كمزلوا أمناتي جزات فيسبوك وعن توي شري لينيره جاتهم مفتوحهم ناي كل سب استواصو ناي كل سب دمس كوني زغبا يردان نيو ابزغالسي غيت صنحه زنبره كازلوتي افلالاي كمزلو خوينو احنا تاريخ شعبيه تاريخ جبهه كندغم ايكونان مالتي بزي قدس افلالاي ناي سن حساب بزي قدس نتي جنبار دغفو بزي قدس اي تدغفو كم تقالاساي كتخبرني كخبرك ايزلنا مالتي زي حدا زي لمدنايو باهل انت لو بوليتيكا ازي زي محواتنا كل سبي دمص كونه مزغبا كله ماشي تقالاساي زخونه نفتح حزق قالت زبله مالتي سلازي زي نخراي غزي يزقاتم زلو من الباتون سالساي كون خل نغلياتهم حجي بلكع انتايو اقاطيموم زلو من يخسر غيروم زلو مالت چبوت نغس غاب زي حزنا زي سات كنبل من البات قبلنا كنكا كمزي ترى مسار كم زي كنا هارد نجري مالتي زي تقوم مغانو مالت ግን መን ይጠቂሙዎም ንኸሰር ገይሮም ዘሎ እቲ ምክንያት እንታይ እዩ እዚ we have to find out እዚ find out ገርና ከማነ ነቶም ከምኡ ገይሮም ዘሎ ሰባት ፈሊጥና ክነቃልዑ ብጥራይ ዘለና of course ጠበቃዲ ክቁፀር ዘለዎ ምክንያቱ ኢትዮጵያ ሕጊ ኣሎ ብሕጋዊ መሰረት መን ንኸሰሩ ገይሮም ዘሎ ሕጋውያን ሰባት እዮም እሞ ዝገበርዎ ወይ ከዓ ዝኾነ ዓመፅ ዝፈጠርዎ ስጋብ ዘይሃለወ ክሰሩ ይግብኦም እዩ انت عاشورهم جن سجابتي حلقة دي ولا بوليس وصلهم كيترفه كحتة كم زلوا طبعا يكون صار زلوا لا كل الناس تواتوا طبعا وترنا ونتي عاشورهم كمان يخصص زلوا نياتو عاشورهم نعملون ويبزقون جبنا تيترهمون ما نخسر زجورهم ده انتايو اوكي ناتي من قد زهور كيدي تاتالو عرفت فلتكم من قد قالوا عين نتنقرأ الحجي 5 كي قاتم كلم حجون أبرات جنبار كيترفه تقال الله ولا أنا يبرجنا حمودو أم مفتوحهم أساسا غيرنا هنا عبيد سوات مرخاب مالتي حجون نسو تطاينا بلون كنت تصلينا بعوجن نزوم حوادنا نمئسار أساسا زجوبر سبات نتلو هينو سيكا ببيلا بلو زي كنا سي بجوبت مالتيو بحقة وزخانة طبقة غيركا وكخفلت خلالو ني حوار زخانة مفتوح يركبوا خلالو تبي أن غلطنا أقول عديو ولا أنت ስለዚህ ከምዚ ዓይነት ሓጋጥም አቃልስና ፍጹም ቅቡል ኣይኮነን ብልክዕ ከምኡ ዝገብሩ ተቃለሲ እንተለዉ ኮይኖም ክጋለፁ ጥራይ ዘለዎ ምክንያቱ ፅባሕ ንገብሩን ኣስመራእቲና ሳዮም ክደጉምና ማለት እዩ ሓሳብ ዝተፈለ ሰብ ምሳሌ ገለገለ እዚ ብመሰረቱ ካብቲ ኣካል ቃልስና ክኸውን ዝግብኦ እዩ ግን ከዓ ኣብ ብንፁር ዘይፈለጥናዮ ነገር ከዓ ሰባት ምውንጃል እውን ከይኮነና ኣብኡ ጥንቁቃት ክንከውን ዝግባአና ኦፍኮርስ ጥቆማ እዩ ግን መን እዮም ጠቂሞሞም ግን ከዓ ክፍለጥ ኣለዎ ከይፈለጥና ብግምት እንድሕር ክንዛረብ ኮይና ሰባት مسلام كيكون من يمتم نزي عينت كون نقون غيرهم زلوا مفلاطو ما كلاتنا سرع يقول بحقاوي بطبقه مالته صديقا وصم تباهلهم زينا كون نحلب يبلون من انتي مغنياتهم تتحيزهم من ينغتحاز غيرهم تايت مغنيات فايند اوت نغبر كنكل علينا ابزينا نصعد علينا كان خاب صغيرهم صباح زفتحوا من كان زشورو هم زغبره تفليتهم ورحق صنعي يمرز ምክንያቱ ናይ ሓዋር ዝኾነ መፍትሒ ክረኽቦ እንተኮይና ከምዚ ክገብሩ ዘለዉ መን እዮም ክንፈልጥ ቅድሚ ሕጂ በዓል ይታያል ከምኡ ዓይነት ገንዘብ እንዳክፈሉ ብዙሕ ኤርትራዊ ይነግድሉ ከም ዝነበሩ ኣብ ዝሓለፈ መደበይ ፀብፂበየ ሕጂ ይታያል ንባዕሉ ኣብ ሕጊ ዝሕተቶ ነገራት ኣሎ ኣብዚ ሕጂ እዋን ገለ
ግን ከዓ ኢትያል ጥራይ ዘይኮነ ብዙሓት ኢትያላትም ክህሉ ስለ ዝኽእሉ እዚ ነገራት ብዕምቆት ክንሪኦ ይግባአና ብሕጋዊ ዝኾነ ማለት እየ ስምዒታዊ ኮይና ኣስማት ክስተኹስተ ከይበልና ጥራይቲ ሕጋዊ ዝኾነ መሰረት ጌርና ጭቡጥ ነገር መን ንክእሰሩ ገይርዎም ኩላትና ክንፈልጥ በብወገንና ንፀዓር ይኽብለኩም ደልየ ዝተረፈ ንዓኹም ክበኩም ቴንኪዩ ቴንኪው ኪም ናባሃሞ ድሕሮ ኣፈወርቂ ክዛር ኦኬ ወደ ክፍላይ ሰባ ፅናሕሞ ኪም ተፌ ምናልባት ናይዞም ቆልዑሲ ትማሊ ቀዳም ካብ ቀዳም ይጀሚር ዘሎ ሓደ ሓውና ቀዳም ተኣሲር ነይሩ ትማሊ ወፅዩ እቶም ሰለስተ ተሪፎም ሎማዓንቲ ከዓ ዘርሰናይ መለስ ማለት እዩ ሎማዓንቲ ከዓ እቲ ኣርባዕተ ሰባት ተኣሲሮም ኣለዉ ዘርሰናይ እቲ ሓውና ቅድሚ ሰለስተ ሰብም ተኣሲር ዘሮ ንኻልኣይ ግዜ ዝእሰሩ ዘለዉ ምናልባት ዝክር ትኾንካ ኣብቲ ናይ ዝሓለፈ ኣብቲ ናይ 2025 ዝነበረ ጉባኤ ድዩ ዋላ ሰሚናር ዝነበረሎ በዓል ዘርሰናይ ምስ ሳልሳይ ርእሱ ተኣሲሩሉ ዝነበረ 27 መዓልቲ ክእሰሩ ከለዉ ልክዕ እታ ጉባኤ ቀረበት ክሰለስተ መዓልቲ ክተርፋ ከሎ እዞም መሪሕነት ናይ ግንባር ገለ ዝበሃሉ ንሶም ምስ ከዱ ኣብ ሳለስተ ኣውፅኦሞም ሕጂ እውን ክልተ ሰባት እውን ካብቶም መሪሕነት ናይ ማእኸላይ ሽማግለ ዝበሃሉ ትማሊ ቀዳም ድዮም ትማሊ ሰንበት እውን ወሪዶም ኣለዉ እዛ ጉዳይ ንሶም ምስ ወረዱ እዩ ከም ዘጋጥም ዘሎ እቲ ዘእሰሮም ፖሊስ ከይተረፈሲ ሕጊ ኣለዉ ኢትዮጵያ ኖ ጠበቃ ገንዘብ ንዕረ ከፊልካ ያ ስለምንታይ እዮም ነብሳት እዚኣቶም ብመን ተጠቂሞም ዋይ ክበሃል ክኽእል ኣሎ ጭቡጥ ዝኾነ ጌርካ ክትዛረብ ከለካ ሽዑ ያ ከምዚ ዝበለ ሰብ ተባሂሉ ተመርሚሩ ዲ ገለ ዲ እንድሕር ኣምፂኦም ቶም ሰባት ነጋልፆም ንዛረበሎም ከይተሰከፍና ማለት እዩ ሕጂ ግን ምናልባት ግምታዊ ዝኾነ ሲ ምናልባት ዘይኮነ ወይ ከዓ ንዘይኮኑ ሰባት እንታይ ዝበሃል ከይነብል ካብዚ ግምታዊ ዓይነት ዘረባ ቁርብ ክንወፅእ ይደላን ኣብ ቅድሚታ ክዛረብ ኣይደልን ኦፍኮርስ ብውሽጥኻ ተሓስቦ ነገራት ክህሉ ክእል ግን ከዓ ጭቡጥ ነገር ስጋዕ ዘይኮነ ጌጋ ዝኾነ ግምት ከይከውን ብግምት ክዛረብ ኣይደለኹን ሓፈሽ ግን ርዱእ ነገር እዩ ግን እዚ ስታኢካ ከምዚ ተረኸበ ኢሎም ተኣስሩ ከም ዘይኮኑ ኢንቴንሽናሊ ምዃኑ ርዱእ እዩ እዚ ግን መን ምፍላጥ ግን ሕጋዊ ብዝኾነ መሰረት ክንከዶ ኣለና ወይ ከዓ ክኽየል ኣለዎ ባህላ እየ ማለት እየ ቴንኪዩ ኖ ማለት ርዱእ ነገር ፅናሕሞ ክበካ ድሓን ኖ ምክንያቱ እንታይ ደ ክብሎ ደልየ ምሲካ እዚ ኣብ ጎደና ተረኺቦም ሰኺሮም ዶ ተባኢሶም ነገለ እዚ ዘብል ምክንያት ኣይኮኑን እዞም ኣሕዋትና እዞም 4 ሰባት ወይ ከዓ ትማሊ ቀዳም ትማሊ ሶኒ ዝወፀን እቶም ቀዳሞት ሰለስተ ሰባት ተኣሲሮም ዝነበሩ ዝወፁን ብምሉኦም መሪሕነት ናይቲ ናይ ኣዲስ ኣበባ ዝበሃሉ ሰባት እዮም ሕጂ በቃ ብኮነ ኢልካ ሰባት ኣብቲ መሪሕነት ዘለዉ ኣብቲ ባይቶ ዘለዉ በቃ ከምዚ ተመልከትለይ ተባሂሎም ዝእሰሩ ዘለዉ እዮም እምበር ከምዚ ኣብ መገዲ ሰኺሮም ተረኺቦም ዶ ተባኢሶም ዶ ገለገለ ከምቲ ንካልእ ዘጋጥም ከምኡ ይኮነን ዝኽየ ዘሎ anyway ግን ተንኪዩታ ርእይቶ ዝሃብካያ ተፍየ ቀፅሎ ወደ ክፍላይ ኣብዚ ሲ ፍርህርህ ከይበልካስ በቃ እትዮም ናይ ግንባር ኣባል እዮም ዝእስርዎም ዘለዉ እቶም ኣብ መሪሕነት ዘለዉ እሳቶም እዮም ዝእስርዎም ዘለዉ ንምንታይ ኢና ንፈርሖ ነቲ ሓቂ ኩላህና ንፈልጦ ሓቂ እኳ እዩ ቅድሚ ሕጂ ይእሲሮሞም ጭብጢ ገለታት ይብሉ ነይሮም ሕጂ ከዓ ሳሙኤል ፅበሃል ፀሊም ወዲ ምስ ድህንነት ኮይኑ ሙሉእ መዓልቲ ይኸጓዮም ቀኒ ሳልስቲ ሙሉእ ዋይ ናክስታይ ንገብር ንምንታይ ኢና ነቲ ሓቂ እንታይ መስለካ ኣብዚኣ ሕጂ ንዓኹ ነግረካ ኣነ መን ምዃኖም እንተተፈሊጦም ክውርጦም ድሕር ኣይብልኒ ብሰነድን ብጭብጥን ዝኸውን ማለት እዩ ሕጂ ነቲ ዝኣሰሮም ሰብ ንኣካ ትሕዝኦ ከለካ ንዑ ግን ብሕጊ ክኸውን ዘለዎ ዘይሕጋዊ ነገራት ተኻይዱ ስለ ዘሎ ሓደ ሰብ ንኣብነት ካብ 48 ንላዕሊ ኣብ ፍርዲ ክቐርብ ኣለዎ ገለ ኦፍኮርስ ተዓርቢ ምእሳር እኳ ተለሚዳ እንድያ ነይራ ቀዳመ ሰንበት ዕፁዩ ኦፊስ ብምባል እሳ ሕጂ ተሪፋ ዳርጋ ሶኒ ምእሳር እውን መፅያ ኣላ ሕጂ ካብ 48 ሰዓት ገለ ንላዕሊ ኣብ ቤት ፍርዲ ከይቀረበ ከኣስርዎ ሕጋዊ እውን ስለ ዘይኮነ ጠበቃ እንተጌርካ ይለካ ኣለዎ ክትከሰም ትኽእል ኢኻ ነቶም ዝኣስሩ ዘለዉ ሰባት እውን ጠበቃ ዘድልዮ ገንዘቡ እዩ ስርሑ እዩ ንሕና ብኸምኡ መንገዲ ስለ ዘይንኸይድ እዩ በቃ ትጓይና ሕጋዊ መስመር ገዲፍና በቃ ብገንዘብ ጌርካ ጥራይ ይውፃእ ኢልካ 150,000 እንዳኸፈልካ ትወፅእ ኩሉ ኮራፕሽን ስለ ዝኾነ እቲ ኣሰራርሓ ናይ ደቂ ዓድና ጥራይ ይውፃእ እንዳበልካ ገንዘብ እንዳደፋዕካ ነቶም ሰባት ከዓ ንኸምኡ ነቃልዖም ዘለና ባዕልና ኢና ስለዚ ሕጋዊ ዝኾነ መስመር ተኸቲልና መን እዩ ብንፅር ፈሊጥና ክነጋልፆ ይግባአና ሽዑ ኣርእስቲ ጌርና ንዛረበሎ ኣይተገማሉ
كم يزبل الآن اوكي دحين كاين حزوكم وده خفلا نو سلطنه ምናልባት ብዛዕባ ዝብለካ ዘሎ ወላቶም መሪሕነት ናይ አዲስ አበባ ወይ ካቱ ባይቶ ናይ አዲስ አበባ ናይ ዝሓውና ማዳይ ቅብተ ምክተሶም ዝተኣሲሩ ዝወፀ ኣብትናቶም ኣቕሚጦም ኣለዉ ኣብ ፌስቡክ ኹን ኣብ ገለ ማለት እዩ ንሱ ከም ዘእሰሮም ኣብቲ ኣብ ፌስቡክ ኣቕሚጦም ኣለዉ ولا تمال ون أبدأ ون حدا ون صنيحو حدا خفتم نبر جنا حمرو ني أديس أبا زلو تمال لو معنتن ملو معنتي مسكت تبخلايس خوغايا ناوعيرو نسون نعوذ مسلو زلو سبات من صنيحو مالتي هدي كنت بالك ግን ትክክል ከም ትናቶም ተም መሪሕነት ናይ አዲስ አበባ ወይ ታቶም ባይቶ ናይ አዲስ አበባ እቲ ዘለዎም ጭጥታት ሒዞም መጽኦም ህዝብ ከረድእዎ ኣለዎም ይድብል ኣነ ዛነብሰይ ናትና ግምታት ኣቦቱ ኣሎ ማን ከም ዘእስሮም ዘሎ ንማንም ሰብ ዘብሎ የለን ክሓባበ ወይ ክሻፋፍ ዘለተ ዘይኮይኑ ብዘይካ ካብቶም ግንባር ከም መሪሕነት ዘሎ ብምሉኦም ካብኣቶም ወላ ሓደ የለን ያፍተዋጽለዋ ግን ብትክክል ከምቲ ናይ ዝሓው كقبلك اي معك حدا كنفلط زلنا ابز حلفه ابارات ግንባር ወንታ አሲሮም ከም ዝነበሩ ማይነረስ 26 ሰባት ابز حلفه ወጽ ከለው አባላት ግንባር ኮይኖም ካብ ወርሒ ስጋዕ 3 ወርሒ ተኣስሩ ነይሮም تردهان لها هجي زيو نساتهم كن تفتاو يتارا بالاتهم زياتهم كمون مبزحتيهم كم مريحنت ابتناي برجاد محمدني ادس اباين بقى وايم تمريحنت كسور تدليو بمريحنت تحيزم زلوس وايم ياكم جعنا تارجت اتيم زلو مهاب تدغاغام غزي تاشو مزي قبل ود خبلاي ابيك تتكور دلك حجي مسلك حقاو زغونه طبقه نقطر مو نزي خصار زغل ولا نتاثيرهم زله خيترفه كخصص زغل نشغا من لاخته خمصل زغل بقى ازي سي بحق كنفلطل نخل نزرارب اجا رستيا نعي كنا تسمعن كابسنا طراي دمت نخونم زي كونت بقى نتي طنق زغونه كنفلطل تخونكا حقاو زغونه منقد تخيتكا طراي نعي كنا تسمعن ابا فوكس كانت تخون صبوت نيرا كما حسب اوكي تبو فقميلن ارسنال ندليها ግን ስደደለ ارسنال ከጽንሕካው አቂም አቲኻ ነርካ ስደድ እንደሊኻ ኣብዚ ኾንካ ከም ብሕጋዊ መንገዲ ክስተግበር ይካል ዲ ተፈታዊ حقاو ነገር ግደፎ ጠበቃ طبقة رهبكم غيله طبقة زفوتو رهبكم غيله كلنا مالتي سي طبقة انا تحق ነገር ገለ ابزو خنكات قبرت غيره انتي نزي كيز زي خمسي سوات اشيرو مالو زازياتو مجمريو ما يكونن خلاص سايكزيوم يم مخا انتنشنالي مراحت بمخانوم يم ስለዚህ ብዝንታ ተሓብረና ትኽእል ሙጾም ጥራይ ዘይኮነሲ እንቀ መሰሪኦም መን ይላኺኦም እዚውን ፋይንድ አውት ክትገብረልና እንደልና ተባይሉ ጠበቃዩ ክምከር ወይ ክንገር ዘለዎ ያ ኣብቲ ጠበቃ ምርኻብ ፀገም የለን ከረኸበኩም ኸይደ ማለት ነው ዝሓለፈ ግዜ ስለንጉዳይ በኩም ኸይደ ሕጋዊ ጠበቃ ማለት ነው ፀገም ይብሉ ኦኬ ጋይስ ሕጂ ከነሕግዘኩም ኦኬ እቲ ብሕጊ ኣብ ናይ ኢትዮጵያ ሕጊ ኣሎ ዝበሃል ብዙሕ ሰብ ይጥቀመሉ እዩ ካብ ሕጊ ወፃኢ ግን መዓት እዩ ዝስራሕ እዚ ኣይንረሳዕ እዩ ብንጹር ዝተቐመጠ ሕጊ ኣሎ እወ ኣሎ ካብ ሕጊ ወፃኢ ግን 100 እዩ ዝስራሕ ሕጂ ምንታን ከነፀብቆ ገለልናስ ሕጊ ኣለዋ እንዲ ብሕጊ ኣትኸይድ ኣይንበል ቅድሚ ሕጂ ወርሕን ገለን ከኣቱ ከሎ ኣብ ቤት ፍርዲ ከይኣተዉ ኣብ ዳኛ ከይቀረበ እዮም ወፂኦም ብዙሓት ሰባት بساعات دخول ነገር የብሎምን እሱ ኖ ኤርትራውያን ኣይኮኑንሲ በዓል ልደት ኸማን ንኽልተ ወርሒ ሰለስተ ወርሒ ተኣሲሮም ፈልጦም ቤት ፍርዲ ከይተቐረቡ ንብዙሓት ናይ ኢትዮጵያ ሕግስ ኣሎ ክንብል ኣፍና መሊና እቲ ሕግስ ተግባራዊ ኣይከውኒ መብዛሕትኡ ግዜ በተለይ ኣብ ናይ ገዛ እሶም ረብሓታት በቲ ንሶም ንዓኦም ዘልዮም እዮም ዝኸዱ እምበር በቲ ናይ ብሓቂ ሕጊ ኣሎሞ ንኩሉ ማዕረይ ዝብል ርዲኢት የለን ኣብ ኢትዮጵያ ኦኬ ሕጂ ከም ዝብሎ ዘሎ ሓውና ግን ብሕጋዊ መንገዲ ክንጥቀም ክንፍትን ኣገዳሲ ጽቡቕ ወላ ወፂኦም ከለዉ ካ ንገብር ንኽእል ኢና ግድነት ኣብኡ ኮፍ ኢሎም ሲ ግድነት ኣይኮነን ተግባራዊ ድኸውን ምስ ወፃ ወላ ተግባራዊ ክትገብር ትኽእል እያ ንዑ ንተሓታትነት ምስ ወፅ ወላ ተሓታትነት ክትገብር ትኽእል ንምንታይ ግዜ ድወስድ ኣብኡ ሲ ንምንታይ ክፅናሕ ድለ
تزقبر ذلو هو بحقاوي كم زجينا نوصل من عصبه يشجري لنا يخيد نموصام كان يجزع رؤوس تقم اللوه معناته ببزح نجرات نيتعنا تقم كوخات مغلي بزح نجرات كوخات مغلي زي تدلي كواني بقال نجرب حتى ظلهم سبات كو قال نجر حدا خور دلهم خوليا سبات كبت ظلوا بمجي مراجدي بخمي يجري كوس خلو أقداسي تي كالاينا حقنا مخارجة أقداسي أبزقن حدا نجر كل صعب زيبنا لا سرك يا كيم أوكي جنبار نزيم سبات قد يجبرم علويو كونه يليكاس حجي بقولك عين تصوعيهم نمنتين حدا سب نبل بجنبار درجة أبال كينو ولا ولكو يجبره نت جنبار يوكلوي وتحدث جنبار ملتي كونت كيدا تكسو حدث أبال جنبار تجبره تقول جنبار يتجبره زلا معناته أبال أصله زخانه نمنتينا بأبالات سوينا في دينا بلود لنا نمتى قد محجون كاو دوسو أنا إذا أصرني جنباريم كبل كله شيم سوي بالنير السجن كيلانا بوليتيكا تبغى سلزمه تقول عندي نو نعي جنباري عشرات نيلو مهنات بتكال كتوع سلدلي ثانك يو اجي جنباري انت الكاسي مسرجا خانتا ايو نزبل ملسا انت يقو ጭብጥ ነገር እኮ ጭብጥ ነገር ሒስካት መጻለካ ማለት እሺ ወይ ፖሊስ ከምስተላኸ በግንባርክ ነገር ካሎ ወይ ዝቆነ መስረጃ አንተ ዘይብልካ ያ ርዱ የምስት ፖለቲካ አሁን ወቅት ተታሕዞ ባህሪያዊ ግን ንኣብነት እዚ ሕጂ ንፍርዲ ኣይበቅዕኒ ናፍርዲ ንሕዳ ናብ ክስቲ ማለት ንሕጋዊ መስርሕ ኣይበቅዕኒ ማለት እቲ ሆም ዓይነት ክስታት እጂ ኣይኮነን እዩን ኣይኮነን ዘዛርበና ዘሎ ግን ጭብጥ ዝቆነ ሕጋዊ ዝቆነ መስመር ክትረኽበሉ ትኽእል ለተሓቂ بتحققوا مسمر خير له ويز بزلهم بر بزاز بالك يا حجي عبيت فرد غير تقبلنا تتركب نزا بحالها قبلنا تقربوا لي صغير نقرق ولا سقاب كخصصوا كويس لهم توم دحر بلك عزاز ثروه مسوات له غيرهم يا دحر ጭብጥ ነገር ተረኺቡ واستاذهم تمليسوا من كخصصوا زغ لهم ابزي مصيخه متوقام ገለ ዘይኮነ ሲ በቃ ጭብጥ ዝኾነ ተፈታዊ አቤት ፍርድ ኾን ከሎ ነትሽም ንጽዋዓ አብዚ ክንኮን ከለና ግን ግንባር አባል ግንባር ተኾይኑ ግንባር ይና ንጽዋዓ ዘለና أفتح بيت فردكان نتوه نتي كلاكا نتسب بولكوت خصم حنزا مكيم ولا نساتهم ستفتاوي لعدا جنباري يصيرنا إلى زرسناي عاويلي تزاريبو أبقالع نساتهم كهاي سرنا كان يلوم زوت أسبالتي ولا حدا كو زوت أسبيلا ونوزي تقبرو زلها تسلمي حصوتي استاب كبلو كو يقول نيرو نابنت ولد غبلاي نابنت سي اب قطعت فيسبوك على داوود برا እዚ ጸለመ እዩ ንሕና ኣይሰርናን ኢሎም ፖስት ገበሩ እዮም ኣሎ ኣብነት ለካ ኣሎ ለንቀ ነብዚ ዝሓለፈሶም ነቲ መግለፂ ዝወፀ ግንባር የእስርና ኣሎ ወይ ከዓ ወልቀ ሰባት ኣስማቶም በዓል ሳሙኤል ዝበሃሉ ይጥቀሱ ተዝነበሩ በዓል ሳሙኤል እውን ፖስት ገይሮም ንሕና እዚኣ ይወዓልናዮ ንብለው ከመይ ኢልካ ትረትዖም ሕጂ ትኽእል ኣብዚኣ ሓንቲ ግዜ እሞ ክንዛረብ ወዲ ክብላ ይፅናሕ ኣብዚኣ እዚ ሲ ኣብየስ ነገር እዩ እንታይ ዘሎ ሕጂና ኣብነት ኣነ እንድሕሪ ተኣሲረሲ ንዘይእሰረኒ ሰብ እሲርን ክብል ኣይክእልን እየ ምክንያቱ ምሳይ ዘይነበረ ሰብ ፅልእየ ዝገብር ዘለዎ እዚ ኻ ዝኾነ ሰብ ክገብሮ ኣይክእልን ጥዑይ ኣእምሮ ዘለዎ ሰብ ማለት እዩ ምክንያቱ ኣእሰርየ ወዲ ክፍላይ ከሎሲ ተፈታዊ ክብል ኣይክእልን እየ ምክንያቱ ተፈታዊ ፀላእየ ዘይኮነ ፀላእ ክገብሮ ኣይክእልን እየ እዚ ኣብየስ ነገር እዩ ወላ ሓንቲ ተኣሽሙ ንገብሮ ኣይኮነን እቲ ሰብ ጅቲ ጭብጢ ገለመለ ዝበሃል ዘሎ ሕጊ ንሕዳ ጠበቓ ተቆፂሩ ጠበቓ ክረኽቦ ይኽእል እዩ ምክንያቱ እቲ ኢንፎርሜሽን ናብቲ ቤት መሰርቲ ኸይዱ ድዩ ወላ ናብ ካልእ ኸይዱ ድዩ ኖርማል ክረኽቦ ክእል እዩ ምክንያቱ ሕጋዊ ሰብ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ እቲ ንሕና ኣብዚ ዘለና እቶም ንሳቶም ይብሉ ኣለዉ ንሕና ካብዚ ንሰምዕ ዘለና ግን በቃ ሩድ ነገር እዩ እቲ ናይ ተኣሽሙ ምዃኑ እቲ ናይ ግንባር ምዃኑ ማለት እዩ ካልእሲ ወላ ሓንቲ ክገብረካ ዝኽእል ነገር የለን እቲ ሓደ እዚ እንታይ ዝበሃል ዘሎ ጭብጢ ገለገለ ዝበሃል ዘሎ ሰብ ዝኾነ ምስክር ሒዙ ዝእሰር ሰብ የለን እንዳሓውና ዓንተቦ ዝዛረብ ነበረ ኣነብኡ ነይረ ጎይና ውዒለን ገለብል ነይሩ ማለት እዩ ሕጂ ዘይተጎየየ ይጎይና ነይሮም ኢሉ ፀላቱ ክብዛሕ ኣይክእልን እዩ እሞ ከዓ ምስ ኣብኡ ዘለዉ ሰባት ምስ ኣብኡ ዝረኽብዎ ሰባት ማለት እዩ زين لسلاس كتم ساعة تغل معها نزيد فلطها خصولو يتغل معها جي
እዚ ብጣዕሚ ክሊር ዝኾነ ነገር እዩ ሓደቲ በቃ እቲ ግንባር ዝገብሮ ዘሎ ዝኾነ ሰብ ዝኾነ ሚድያ ዓገብ ክብሎ ዘለዎ እዩ ምክንያቱ ካብኡ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ኣባሎም ንሕርሊ ኣንተቦ ዝበላኪም እያ ማለት ኣባሎም ከምኡ እዚ ግን እዚ እንታይ መስለካ ኣባ ሒዛ ዘለካ ንኣብነት ከም በዓል ሚድያ ክብል يغريتها سمع الله ده تاعتي عن تليفون سمع الميديا انا امنت عقب كنت خوينه شوفت نجر كحز علني ردي الله بحورو بقمسي تفعلوا دين عاي تليفون دور له انا نابتم تشوازلو نبا نخيت اوكي حجي مسيحه سمع له هون سمعت انا هون فواليس كاتنا حجي مسيحه لا انت زلقوا كان بعد الميديا كينو عقب كنقيس ولا نهج كل شيء حاول يتقبل زلو قال نقدر تقولنا شوبت نقدر كل لو يزب زلو خانه اجي يرداني امونغو بقولوا بعد ابيات يا تبلا لها حسناتك صبقت يا دلا كينو سن كيد علينا صبق جن كلتي معره نكايدو نخلينا بذا عقب ندارنا بذا كينو نكاي نخلينا حدا قديفنا حدا ديكون الله خاطر ولا خاطر تسلمنا الله خاطر ولا خاطر يبالو هتجوا كميك تعطوا منو تحق تخود سلذ الله تحق دحريكم مسكر كونك حسب مكيم بليز ابدا من لا سايكونتن ريدنا منها بريتو امصيلو تفتاوي بتانا يطبع با اباستاي نغبر بستخالنا متن ناب ግንባር ከም ዝኾነስ ሩድ ነገር ይሁላና ንፈልጥ ሓቂ ነው ድብጥ ገለታቲና ንብል ዘለና በር ግንባር ከም ዝሰርዎም ሩድ ነገር ኣርባዕተ ነጥቢ ቃል ወላ ሓንተ ነገር ይብሉ ጎየ ተፈታ لا نسي أنا تي قبل زدنا لغزي النحري نتعب مسلكا نمزرابون كتعملنا شبط نجار نحر غينو با إن شاء الله كا نجياتهم نايت قلاساي سرح زي كون سرح زلوا نايديك كتراو عن البحري ويلكا السنة موقتون تزاروا له ما نهزبون تقالوا صو معناته لو من نحر أبزيكم يقبرالو سمحونا بإرترا تخومس قبر زل أكل أين بركاني مالتش ديكتاتراوي بحري ونيو ركعم زناي جوان شعبيان ثوره نخلت ودباي صارين تبايل اكونا تدهد اتن استقاتلا اما جرشو حدا شعبيا بإرترا ديكتاتور طريزلو هما عين سرعه كنا كنتكل نقالسلنا وعيلو حاديرو كلنا تقالسينا ابتي حدا وغن حلو ابتي حدا وغن حلو بزي قدس مالتي افلالاينا صيرنا كن مالسي مدرخ فكرنا حدا معايت بحساب كم نقالس يامن سبيشال مكبار تلوه زي كونه نعيت رايا زابيتا نعيت رايا كنبهارا يقبانا بلكع نصور كون تهزم من انت تفكر حبريتا نعلفلو افلبنا نفعنا كنزاربلو حقاو بزغونه اصارينا مزخون يو نو حقاو انت كالاون يخون تزاربو خانه تهزبي يامن مالتي شوفت مزخون حجيغن نزتو لزل خالص ساتون بايكون زبسنا مقودين كمصغانه تهزبن كميك تاعتو منوي سو شوفت نجر كمص تهوينو ابتا حقاوي مسرح بقى ذو ساعتياتهم كم زبلوا بدنا يكون أبو غينم ولا وزيومون سوق بلي بلهم ونحن منينا غن استرجيرنا أسرنا كساسنا أمسولنا إلهم قاصلهم طبعا غيرهم قاصلهم نتزع أسرهم أكل تزع أسرهم كا لا أخوي 50 إزيتي مسرح كن قرز لنا أبتغال كم حجز أنا حس لزغني ولا حد حدش نقرأ يكون تي كن قرز لنا جن I think زغني يسمعنا اوكي ابزح ግን صلاح حمود دغول عركك بكاي ابزح ግን ተፈ ምናልባት ኣብዚ ኩልና እንዳትና ርእይቶ ወይታ ዘለና ዝርዳና ኢና ንዛረብ ዘለና ወይካ በቲ ዝወስድዎ ዓመት ሙሉ ዝወሰድዎ ወይካ እቲ ኣብቶም ተቃለሲ ወይካ ኣብቲ ቃልሲ ዝወስድዎ ዘለዉ ብልሽታት ኢና ንቕምዘልና ሓፈሻው ግን ብዛዕባ እታ ናይ ኣብ ፌስቡክ ገለ ዝበልካያ ግን بزعباتنا يوناس دبهر قلعة ساميل دبهر قلعة بمريحنة درجة وكات بتبايتو ني أديس أبابا برجعنا حمد دبهر بويهم كسي سومو وكا خوفها بلهم مقاميت أمو فيسبوك هذي داوت كم سبدا يوناس كم سبدا ولا حدا يقول كسبات كم زينهم متهم ناتين أنا تاني بحكي سمعني بايتو مولي يدو خصو دلو بايتو مولي بك أنا زوم سبات جاتهم نسوق كم زرون خوفها بلهم زارو بلهم ولا حجون إذن تبلنا تناون ولا حتى تعد بهذه يقولون كوينا تعرفها أتومنا أديس أبانا برجعنا حمودو وكاتو بايتو اتهذا الله
زم حجنا 4 سبات قميطهم لو كا تاثيرهم زلو من مخانو لك حمد ناي زقول عند قدامتي زوصوا كما اجرن كوصوا طيب زلوهم سب كاناتو تايد بحال وسد خصوصو خوينهم تي زل عقمتات ناي طبقه دي ناي غنزب توهيبو بتزلو خيد ايكونن كن زي مانيوم قبطي قال دابلكا زي ناتين انت بحال زخونه يبلون انا يقطروا I think فافينو مش داري بخط وا نعم باغدفو وا انا حسب فافينو دحان صات الناس عندك غير عماسي ايش او عمس مسايك عبيدي ناقدفكو يا دامبر مجمريا ني سنتنن فيديو انا بلبي يمسكرون او كله خصه زباله زغبرو زبالسي رام فوي حنساب كبرم ناب طلاقا وين فافينيا قلنا مزرابا نكتفا الراي عمبا اوكي دحنا لي حتى دحن سلام كلهم سلام تفتاوي ناتي حتوسي تفتاوي ناي جنبار اب اثيوبيا افلطو ويكا حغاونوتسي كميو ابنت بطبقه غادي بستفالالي ነገር ክخيد نحر خوينسي ወይ ክخصص ወይ ክخصص نحر خوينسي افلطو جنبار اب ኢትዮጵያ ሕጋውነቱስ ከመዩ ثانك يو ካላጅኻ ከም ተወሳኺኻ ደሃይ ኪሮስ ከነቂና ከመይ ኣሎ ኪሮስ ተባሎ አፍልጦ ናይ ግንባር ከም ዘልኪያ ኸዓ ማለተይ ሲ ከም ትካል ናብኡ አፍልጦ ከም ዝተዋህቦ እስካብ ኦፊሱን እኮ ተዋሂቦም ተፈቂድዎምን እዩ ስለዚ ሲ ሕጋዊ አፍልጦ ዘለዎ ትካል ገይረ ዝርዩ ኣብ ኢትዮጵያ ማለት እዩ ንሓፃር መንገዲ ክምልሰልካ نبها مؤت يا نبا يا مسلني ودرك يغني الله سلام كلاتكم كبرات حات سلام ميت برا تفتاو ما يتفتاو ده نبي الله نبي ما طلع ما سلام ما بيت تفيلو ميت قبري تركه بيت على يقدر اوكي درجاتي زبزحت حسب كلكم عندهم كبرات حوات سمع لهم شو دخل عارفه يا قتل اوكي يا ناتي ريتو سينتاي مجمرتان احنا ابتم كل غزياب ايفنتس يعني نزارب ابتم ترخبوتاتنا نزارب حجي اذا ترخيبو زلو كمزا كتبلوا صنحكم نتا ترخبو بحقاوي مسرح طبقه غيركا عد طبقه غيركا تمكتلو حدث بزخون نزا ترخبو بطبقه غيركا كتكيد الله ات طبقه ገንዘብ ከፊልካ ይዝግበር ኩሉ ግዜ ነዚ አይ خيد ዘሎ ካለ ግን ኩሉ ግዜ ኣብ ተረኽቦታት ካብ ምዛረብ ወይ ኣብ ተረኽቦታት ክርከብ ከሎ ነገራት ካብ ኩሉ ግዜ ከምዛ ዓይነት ውድዳባት እንዳገበርና ርእቶታት እንዳሃብና ካብ ንሓልፎም እንታይና ክንገብር ዝግባአና መጀመርታቶም ጠንቅታት ኣብ ኢትዮጵያ ዘሎ ጠንቅታት ብግቡእ ክጽንዑ ኣለዎም ታዩ ናብ ከምዚ ዘብጽሕ ዘሎ ትጠንቂ ነዚ ዝምርምር ኣካል ጌርካ ወይ ጉጅለ ኣውፂኻ ክጽንዕ ኣለዎ እዚ ክጽንዕ ኣለዎ መጀመርታ ማለት እዩ ምክንያቱ ትምእሳር ብክልቲኡ ወገን ኢና ንሰምዕ ዘለና ክስቶ ተኣሲሩ ትሰምዕ ጸኒሕኻ ኣት ሓደ ተኣሲሩ ትሰምዕ ማለት እዩ ሕጂ እዚኦም ጠንቅታት እዚኣቶም ናይ ጸጥታ ድዩ መንግስቲ ደረጃ ድዩ እንታዩ ነዞም ነገራት እዚኣቶም ብግቡእ ክጽንዑ ክኽእኑ ኣለዎም እቶም ጠንቅታት ሲ ክጽንዑ ኣለዎም ምክንያቱ ነባሪ ፍታሕ ክነምፅእ ተኮይናሲ ወይ ኣብኡ ኣብ ልቦም ነፊሖም ክቃለሱ ይኹኑ ክንቃሳቀሱ ዝኽእሉ ባይታ ክነጣጥሕ ተኮይና መጀመርታ ጠንቅታት ኣብኡ ዘሎ ክንፈልጦ ኣለና ካልኣይ እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣብ ቃልሲ ንሕርዳ ሃልዮም ብክልተ እግሮም ከይረገጹ ንባዕላቶም ከይደልደሉ በቃ ህይወቶም ከይውሓሱ ናብ ቃልሲ ኣብኡ ተኣኻኺቦም ብዛዕባ ቃልሲ ክዝትዩ ክዛረቡ ናበይ ሕሸና ክብሉ ኣይክእሉን እዮም እዚ ኣብ ዝኾነ ቦታ ንገብሮ ስንፍና ናትና እዩ ስለዚ እንታይ ክግበር ዘለዎ ሙሉእ ብሙሉእ ኢትዮጵያ ከም መቃለሲ ባይታ ውሕስነት ክህብ ይኽእል እዩ ኣይኽእልን
ንነባር ፍታሕ ምክንያቱ ፀጥታዊ ኩነታቶም ብመንግስቲ ዝሕለወሎም ኦፊሶም ፍሉጥ ናይ ፀጥታ ኩነታቶም ፍሉጥ መንቀሳቀሲኦም ፍሉጥ ጉዳይ ናይ ስደተኛ ኣብቲ ከባቢ ዘሎ ስደተኛ ተሰዲዱ ዝመፀ ብፍላይ ከዓ ዝኽቃለሰ ዝብል ዘሎ ኣካል ውሕዝ ኮይኑ ኣብ ኢትዮጵያ ክንቀሳቀስ ተኮይኑ ነዚ ነባሪ ፍታሕ ኢና ክንከዶ ዝግባአና ብጠበቃታት ዝኽየድ ተኮይኑ ብጠበቃታት ክኽየድ ኣለዎ ባዕልኻ ኣብኡ ተኣኪብካ በበይንኻ ዘይኮነሲ ኣነ ከምዛሎም ማዓንቲ ተዛሪብያ ተፈታዊ መቀዳማይ ሓትዎ ነይሮም ዓወቲ ሓትዎ ነይሩ እታ ተኣኪብኩም ብሓደ ኮይንኩም ክትመፅለኩም ትብል እዚኣ እውን ክትግበር እዩ ዘለዋ ምክንያቱ ሕቶና ሓደ ስለ ዝኾነ ኣብቲ መንግስቲ ተፈላጥነት ረኺብካ ባይታ ተጣጣሓሉ መንገዲ ነባሪ ፍታሕ ይኽናደ ዘለዎ ኩሉ ግዜ ኣብ ተረኽቦታት እንድሕር ደኣ ንዛረብ ኮይና ግን ክቡራት ኣሕዋት ፅባሕ እውን ክእሰሪኦም ነዚኦም ሰውፃና ብጠባ ኣቢልና ገንዘብ ከፊልና ክነውፅኦም ንኽእል ኢና ገንዘብ ከፊልካ ዝውፃእ ዓዲ ስለ ዝኾነ ገንዘብ ከፊልካ ክትውፅኦም ትኽእል ኢኻ ብድሕሪኡ ኸ 4-5 ኣስሩልካ ንዕኦም ከዓ ከምኡ ክትቅፅል ኣብ ተረኽቦታት ክንነብር ኣይኮነን ፍታሕ ኢና ክነምፅእ ዘለና እዚ ናይ ኢትዮጵያ ባይታ እንድሕር ደኣ ዘይቃልስ ኮይኑ ፍታሕ ዝሂቦም ኮይኑ ከም ስደተኛታት ኣብ ጎረቤት ዓዲ ኮይኖም ሰላማዊ ዝኾነ ወይ ከዓኒ ካብቲ ኣብ ትሕቲ መንግስቲ ኮይኖም ኣብ ትሕቲ ፀጥታ ናይቲ ዓዲ ኮይኖም ካልእ መንግስቲ ከይፈጠሩ ንሓድሕዶም ብምውድዳብ ዝገብርዎ ቃልሲ እንድሕር ደኣ ውሕስነት ዝረክብ ኮይኑ ነዚ ውሕስነት እዚ ኢና ክንከይድ ዘለና በቃ በዓል ተፈታውሲ በቃ ነዛ ነባሪ ፍታሕ ዘይኮነሲ ከምቲ ዘለኩም ተፈላጥነትን ኣብቲ ውሽጢ እትገብርዎ ዘለኹም እንቅስቃሳትንሲ እዚ ንነባሪ ፍታሕ ክኸውን ክኽእል ኣለዎ ኢትዮጵያ ከመቃለሲ ባይታ እንድሕር ደኣ ዘይትፈቅደሎም ኮይና እዞም ኣሕዋትና እዚኦም ከም ስደተኛ እግሮም ረጊፆም ክነብሩላ ዘይክእሉ እንድሕር ደኣ ኮይኖም ኣዲስ ኣበባ ትበሃል ዓዲ ግን እዞም ሰባት ናብ ሓደ ዝተረጋገአ ቦታ ናይ ምውፃእ ዕድል ምፍጣር ኣገዳስነት ኣለዎ ሰብ ክልተ እግሩ ከይረገፀ ከቃልስ ኣይክእልን እዩ ኣብ ኩሉ ዘጋጥመና ዘለኹም እዩ ክልተ እግርና ንቅድም ንረግፅ ድሕሪኡ ክንቃልስ ንኽእል ኢና ኣነ ብእስራኤል እየ ዝነብር ካብ እስራኤል ዝኾነ ዓይነት ወረቐት የብልና ንሕና መንቀሳቐሲ ናባኹም መፂኣና ኣኼባ ክካይድ ኣይክእልን እየ መጀመርታ ክንገብሮ ዝግባአና ዝነበረ ግን ውሕስነት ናትና ናይ ስደተኛታት ኣብዚ ዓዲ ክነረጋገፅ ነይሩና ስጋዕ ሕጂ ውሕስነትና ስለዘይተረጋገፀ ግን እስኹም ኣብ ትገብርዎ ኣኼባ እስኹም ኣብ ትገብርዎ ቃልሲ በቃ ብወይብና ንከታተል ብርሑቕ ኢና ንከታተል ስለዚ ኣብ ዝሃለና ሃሊና መጀመርታ ውሕስ ዝኾነ ናይ ምንቅስቃስ ክስታይ ክንገብር ኣለና ውሕስነት ክንገብር ኣለና ሕጂ እውን ክልተ ነገራት የጠቂሰ ዘለኹ እቲ ጠንቂ ዝኸውን ዘሎ ጉዳይ ካብ ውሽጥና እንድሕር ደኣ ኮይኑ ናይ ውሽጥና ጉዳይ ኣብ ዙርያ ጣውላ ዝፍታሕ ስለ ዝኾነ ደፋ ኢልካ ምዝርራብ ክግበር ኣለዎ ነዞም ኣሕዋት እዚኣቶም ናብኡ ከይዶም ኣዘራሪቦም ኣብ ሓደ መስመር ከምፅዎም ዝኽእሉ ኣካላት ተመዚዞም ክኸዱ ኣለዎም ኩሉ ዝሓለፍናዮ ገዲፍና ማለት እዩ ሓደ ጠንቂ ክፍለጥ ኣለዎ ካብ ውሽጥና እንተኮይኑ ካብቲ ናይ ፀጥታ ኩነታት እንድሕር ደኣ ኮይኑ ከዓ እቲ ፀጥታ ብግቡእ ክፅናዕ ኣለዎ እዚ መፅናዕቲ እዚ ምስ ኣካይድና ኢና ንሕና ናብ ነባሪ ፍታሕ ክንከይድ ንኽእል ለዚ እዚአን እየ እናተይ ርእይቶ ኩሉ ግዜ ኣብ ተረኽቦ እንዳተዛረብና ግን ከምዚኣ ኢልና ኮለል እናበልና ክንነብር ኢና ኣነ ተሰክፈኒ ነገር ሓንቲ ነገር ኣላ ተሰክፈኒ ነገር እዞም ሰባት እዚኣቶም ይእሰሩ ኣለዉ ነውፅኦም ኣለና ብገንዘብ ጌርካ ድዩ ብጠበቃ ኣቢልካ ድዩ ሓቅነቶም ምስተረጋገፀ ድዩ ዝኸፍልዎ ምሳኣኑ ድዩ ገለ የውፅኦም ኣለዉ ሓንቲ መዓልቲ ግን ናብታ ዶብ ክድርብይዎም ይኽእሉ እዮም ክንዲዚኦም ዝኣኽሉ ተቃለሲ ጉልባቦም ቀሊዖም ዝቃለሱ ተቃለስቲ እንድሕር ደኣ ተረኪቦም ከዓ ሻዕብያ እንታይ ከም ትገብሮም ትፈልጡ ኢኹም ስለዚ ንነባሪ ፍታሕ ንሕና ኣብኡ ስደተኛ ውሕስነት ዝረኽበሉ ሰለስተ ነገራት እዮም ዘድልያና ሓደ ውሕስነት ንረኽበሉ ካልኣይ ንሕና ድምፅና ንስማዓሉ ብመንግስቲ ደረጃ ዝፍለጥ ናይ ድምፂ ፈነውን የድልየና እዩ እቲ ሳልሳይ ከዓኒ ብሕጋዊ ዝኾነ መንገዲ ፀጥታና እውን ሕሉ እቲ ኦፊስ እውን መንግስቲ ባይታ ሂቡስ ኣብኡ እቲ ባይታ ኮፍ ንብለሉ ገዛ ተኻሪና ኮፍ ንብለሉ ዘይኮነሲ መንግስቲ ናይ ማዕልያ ዘይብሉ ናይ መንግስቲ ገዛውቲ ስለ ዘለዎ ንዓና ሓደ ቦታ ክወሃበና ከም ዘለዎ ጥራሕ ኢና ንሕና ክንሰርሕ ዘለና ካብዚ ወፃኢ እንድሕር ደኣ ዝኸውን ኮይኑ ዘይከውን ኮይኑ ግን እዞም ተቃለስቲ እዚኦም ካብቲ ቦታ ዝወፅሉ መንገዲ ክስራሕ ኣለዎ እዚኣ ርእቶናተ ይቐኒለ ወዲ ክፍላ ዓርኪ ሳብካ ንዕድ ቴንክ ዩ ሞዛ ድጉል ኦኬ ቴንክ ዩ ኖ ሕጂ ከንሕፅሮት እንተኣሽሙ ወላሲ ሕጂ ወፍርና ነቲ ቀዳማይ ፍታሕ ክኸውን ዝኽእል ነቲ ናይ ነባሪ ውሕስነት ክብ ዝኽእል ማለት ጠበቃ ጌርካ ከዓ ንምውፅኦም ጥራሕ ዘይኮነሲ ክነምውፅኦም እውን ኣብዚ ጉዳይ ዘምፅኦም
صنع ابي نمالا عوض نمالا هزبي يرترا اب حدا اتيدو قناعات نيروم كويلك ويلك قناعات نيروم تلك ويز بلا كازلو سلازم قتل يقبو مني حنساب انت بعين صوره انا زكونكم زلخو بعين انا بعين صوره بعد صوره بمسرته نمنتاي دي زقالس سلطان حيزو حزبو بزقبا كم نهزب كنت خغبرو خغزو ولا كم حضرو حنساب كنغرك صوره انا كنغرك كتامنوا لا دلي زلخو كنغرنا دلي زلخو صوره عين تكلنينا صوره كنتكلينا ازي انكلت نغراتي صوره انت تخيل كايز بلا كازلخو انا عماتي خاتخون قتالي خاتخون بصوت كان قتلك خاتخين إذا بزلوا قال مغنياتو قناعات مين عود نرى أمه نرى أنا يمنك كورو سيخم حوات نكرر لا نكرر أنا يمنك حقود أنا يمنك عبلا كله قانع واي والله استاجي برا إفي أنا مقول لك أسمع بك جوك ترى لك أحد حلفة لا نمتى إفي بدخل في النزلة يدخل فك إنه قرآن عاوي سوري بخم نابكال متان كنسجر بخمي كنا عاص واي حاش مسيلك بتصم زي تود نزل لكم أبجزع كذا بقى يود كده فما معنا قد يفعلوا لك دحني يود مغادر طب لا يدخل ما يود دك عبيتي بزعبها صورة إلى نزارب زلنا صورة أنت يقبرني إلى نزارب زلنا منك نبى حدا قات أتوه الله خيله من سياسته قنوع نير بحطه مغنياته حزبنا حدا قاتي أكون الناي من كعسي نايب على المحرنا الحنم ولا جب بحطه قنوع نير حزبنا حدا قاي أتوهم زلوا تصورة ينقر نير بهر صورة جن نتكون على خيلو زك أومو كنا على خيلو أنت لا تقاومه كبوليتيكا وسلت أنا كحكو زدل زلوا يزك على زلوا نعون ده عليه إذا خيد بلا كلام سلا إذا خيد لا ينيروهم بهر صورة زفكرو تغييروها حزب حدا قال له يساب حدا قال له كنا يكون كنت بلا كذا لخان أنت بهر صورة قلنا نسيو حجي نسخاب لك قال له كيف كتكالس أنت أخوين كبايتا وريدك تيكيت قريتك ني دياسبورا تفانو سبيل المساحة زي تسامعي قد في حركة أخذ قبره أنا بقى حسابي قاعد عايز حجي نسخاب نو بيرسونال تي صورة لا بيرسونال يكون لك هذا أنا نتحسب مالتي أنا تخون زبلت أنا ناس معلم قبره لما أنت في اللي بيتكبره إيه في نت بتاعتي قاعد زلها واو بقى اليوم ده كسر بلك أني هو تلاقى زوم ده زوا جنبار نوري أمزلنا زوم ده قذافي زوم ده سوريا زوم ده عراق قلمله ده إيران كلهم زي ده صورة خوينهم جبت بقرب لازم الكتنا نعدنا نملس منك حزب إرترا بزن خدو زلنا كم عسى انت آتينا أبا حدا خو الدقي يبلو انت نيروم إذا صورة قان حزب إرترا قاب شدير كوسقو إيلو ندير تطرني فلو سسم قناعات نيروم مطفئهم تحتاتي إذا ودب زيو ودينا بزيها نتهزبي أب حدقا كي أتزول زنبور سبات أطفيو أوكي ودينا بزيها سامعنا نحنا لك على الزلنا إذا صورة زي نتهزبي زي زحالي زنبور سبات بليع مزيو بعلم يميلومنا نحنا نفلط إنا برنان جون زبرينز بحال 8 عمت دهر مقتاونا ني إيرترا زحسب زنبر سب أبزو ودب تبليع لهم بعلم نجيرمنا أوكي طبق طفيو نحنا غا طفينا نحنا أول حسبت سبات بمحسابهم كنبلع باسم صورة انت خوينو مقلاس أقداسنت يبولون كاب حدش دم زي صقبه حيلة آتي دم كلا أي حدش دم زبلة اتدم زلمده كم تزلمدو ባህሪያቱ እንዳተማሳሰሉ ብስኡ ክነብሩ ይበልጥ باسم صورة بلوصات ክትበልዕ أنا خداتنا باسم صورة بلوصات ክትበልዕ اندحر صورة أبجيسكا حدش بلعتني عملت كم دي أرجيت نبرز والعمز نبره هزبي السوس إنه مسودة دي صفر مسودة إيه تدحري زولت زلوا نبري دم سجاب زسقب كروم تسقاب زودا كبل عمالتي نعايزي حاسكم من تاشجر انتها أنا زلخ بحريات صورة أنا حيزك الله عويتا بحريات صورة أوكي عويتا أنا حيزك الله أنا حيزك الله الرأي يا أخي بسم الله يا غزة أنا بحريات صورة نحن ردن الشيء شو شعركي أوكي بكيفي بحريات صورة أنا زنقر زلو حجيها أنا إحنا نحر صورة نتكل كوينا صورة سلزغوني بحريات صورة إنا خدنا لابس ويكنطوني أنا بكال عالم الله ملوسني الله أبكال عالم هذا الله
أبقى العالم يلو بحر سورة نسي يبلك له سلازي إفريم سورة أنت تخيلك بحرهم كتلا بسيخ سورة أي تتكل ويكا كل تمرات عند الله أخذ تأكل أنت الأخوين كخد شكني خا كم أم كتكوني خا بوليتيكينيا شكاني ناتي مرقت نسي زعمنا اللون بوليتيكينيا هيمانيتيريال كهونا يكن بوليتيكينيا بزعبة حزب أي دنقصني أبزع عالم نازل له بملون بوليتيكينيا هات رأيهم بعد إيران مراحت رأيهم أمريكا رأيهم بوتين رأيهم إسرائيل رأيهم حزبنا شوف بوليتيكا وسلطان مزوجسو نهاجر من كل عالم قال ما لازم الشقط كيس معنا حزبنا شوف بدرون بنابالن بوليتيكا سلطانهم يوهزو سلازي أنا مرح سوراك خو نايمن حزبي ناي دس بولم تدليهم ناتهم تدليهم دماتهم نابنته هو حتى حزب يطفيها حزب شعبي حزب يطفيه انت دا ايران ولا ندحر زي واصا خوينو حزبنا طفق كله نساكو تي تبحالو زلا بتن حالات هاغرات كتزز نيرواكو زيا منيا اذا روسيا تشفتوا هذا الهاجرون بقى حزبان دحر تحلو خوينا ጨካናት እንተ ዘይኮኑ ቶም ፖለቲከኛታት ህዝቦም ዝውሕስሉ መንገዲ እኮ ዋጋ መኸፈሉ ዋጋ ስልጣኖም ማለት እዩ ግን አይኮን ህዝቦም ይኹን ህዝብ ጎረቤት ሀገሮም ዩክሬን ቴንክ ዩ ህዝብ ጎረቤት ሀገሮም ይኹን ካለ ከውሕስ ይኩን እዮም ፖለቲከኛታት ህዝቢ አጥፊኦም በተዓጻጻፊ ህዝቢ ጥፊኦም ይዝብለካ ዘሎ ፖለቲካው ስልጣኖም እዮም ዘውሕሱ ሕጂ እፊ አነ ፖለቲከኛዬ ሰውራ መርሄ ሰውራ ከኸውኒ ኣብ ሰውራ ከኸይድ እንተልዓልካኒ በቃ እፊ ጨካኒኻ ባህርያ ሰውራውን ክትላበስኻ ሰባት ክትቀትለኻ ካብ ጥቃይ ረሓቕ ይዝብለካ ፒሪየድ እንታይ ዝብለና ሕጂ ቀጥልና ኸ ኖ ኣነ ተረድኤካ ኣለኹ ሕጂ እንታይ እያ መጀመርታ ዓዊታ ክንሰማማዓሉ ዘለና ዲፋይን ክንገብሮ ዘለና እቶም ዓንተበይ ዝገለፅኮም ዘመነ ሰውራ መዓስ ነይሩ ገለ መዓስ ነይሩ እነዚኦም ክንገልፆም ኣለና መጀመርታ ሕጂ እዛ ትብላ ዘለኻ ግን ናይ ሱሳታት ዝነበረ ኣተሓሳስባን ኣሰራርሓን ኣብ ዘመነ ሰውራ ዝተኻየደ ኣይዲዮሎጂ ንስልጣን ክትመፅእ መራሒ ሰውራ ኮንካ ንሓደ ሕብረተሰብ ከተንበርክኽ ዝግበር ዝነበረ ዓመፅ ንዕኡ ተሸኪሙ ክኸይድ ዝኽእል መንእሰይ ካብኡ ዘይወፀ መንእሰይ እንተልዩ ኣነ ኣይወርድ ኣይመርሕ ኣይምራሕ ኣብ ጉሩባት ቆንፅል ርኢኻ ትፈልጣ ከዓ ብሰንኪ ርኢቶም ኖ እዚ ይርኢን ማዕለይስ የጋጥመኒ ዓዊታ ባህሪ ሰውራ እዩ ነገረካ ዳሓን ኣነ ክነግረካ ዓዊታ ሕጂ ካብ ከምዚ ዓይነት ኣተሓሳስባ ኣካልና ኣብ 21 ክፍለ ዘመን እቲ ንሕና ክንሰርሖ ደሊና ዘለና ከዓኒ በቃ ናይ 100 ዓመት ናይ 60 ዓመት ንድሕሪት ተመሊሱ ንሕዳ ኣካልና ኣብኡ ሃልዩ ንሕና ሰውራ ክነካይድ ኣይንኽእልና ሰውራ ኣብ ዘመነ ሰውራ ተኻይዱ ናቱ ጉድለታት ናቱ ብልጫታት ሒዙ ሓሊፉ ንሕና ካልእ ዓለም ኢና ዘለና ኣብ ካልእ ዓለም ኮይና ሕጊ ዝነግሰሉ ሕብረተሰብ ብሰላም ዝነብረሉ ማለት ምዩቕ ከይበለ ዝኣትወሉ ዓዲ ኣብ ዝህነፀሉ ዘሎ እዋን እንድሕር ደኣ ናይ ሱሳታት ኣተሓሳስባ ሒዝና በረኻ ንወፍር ኮይና እዚ ካልእ ሕቶ እዩ እዛ ትብላ ዘለኻ ክንደግማ ንኽእል ኢና ንሕና ግን ከም ሕብረተሰብ ኣበየናይ ዘመን ኢና ዘለና እንታይ ዓይነት ሕጊ ኢና ክንተክል ሕጊ ናይ ቃልሲ ኣለዉ እኮ ንኣብነት ብቐዳማይ ሓውና ኣብ ኣዲስ ኣበባ ምስ ተኣስረሲ ኣብ እቲ ውድብ እንድሕር ደኣ ኣብቲ ዘለዎ ከተማ ወይ ዘለዎ ሃገር እንድሕር ደኣ ተቐባልነት ረኺቡ እቲ ስርዓት ናይቲ ዓዲ ምትእትታዋት ፈጢሩ ኣብቲ ውድብ ኢድ ምትእትታው ኣይገብርን እዩ ብጀካ ናይ ሃገር ፀጥታ እቲ ውድብ ንባዕሉ ከዓ ካልእ መንግስቲ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ካልእ መንግስቲ ስለ ዝኸውን ኣብኡ ኣካላዊ መቕፃዕቲ ኣይገብረልካን እዩ ንዓኻ እንታይ ገብረካ ወይ ካብ ሓላፍነትካ የውርደካ ወይ ከዓ ካብቲ ዘለኻዮ ኣባልነት ይሰጎካ ጥራሕ እዩ ከምዚ ክኽተል ዘይክእል ምትእኽኻብ እንድሕር ደኣ ብሕጊ ክኸይድ ዘይክእል ምትእኽኻብ እንድሕር ፈጢርና የስ እዛ ትብላ ዘለኻ ናይ በዓል ቀዛፊ ናይ በዓል ኢሳያስ ናይ በዓል መለስ ናይ በዓል ገለ ክንደግም ኢና ማለት እዩ ዘመነ ሰውራ መዓስ ነይሩ ንዕኡ እኹል መፅናዕቲ ክህልወና ኣለዎ እንታይ ጉድኣታት ገይሩ ሓሊፉ ንዕኡ እኹል መፅናዕቲ ክህልወና ኣለዎ መንእሰይሲ
سقيلي كونن كوفي لزلو اب ايدوس كل ነገር ዘለዎ ቴሌፎን ዩኒቨርሲቲ ለው ቢዱ نعاف እንደግማይና አንተልካ ካብታ ተሐሳስባት ዘይወፂና እዛ ትብላ ዘለኻ አንሳ ማዓላይ አኑ ናይ ወርድ ናይ መርሕ አይምራሕ ምክንያቱ ኣብ ዘበለ ሰውራይ ኮናን ዘለና ብሕግን ሕጋውነትን ሰባት ንኸይጠፍኡኻ ትንክየሉ ዳእምበር ኣብዚኣ መሳዋት ተሰማዓና ዘለኻ እንታይ ዲያ ዘመናይ ሓሙሻው ሻዓር ከይክና ሓቱ ኢና ዳሓን ሕጂ ዳሓን ትናይ ሜዳ ደይን ፎቶ ሰውራ ሲጽናሕላ ንኣብነሲ ኩላትና ሳብዚ ኣብርጌና ሓሙድ ኢና ንብል ከምዛ ዝበልካ ሻውሽታ ይብላል መስካ ሰውራ ተፈጥሮሲ ኮም ይልክ ሓቂ ይኻድሎ ሰውራ ማለት እናተበላልዓኻ ስልጣን ይጭባጥ ማለት እዚ ኸማን ጌርካሲ እንተጨቢጥካ ኣብዚ ናይ ብርጌና ሓሙድ ካይዳ ዝነበረኹም መኸሰኸይ ተዓዘብካን ማለት ሕጂ እዚ ሁሉ መንእሰይ ሓደ መራሒ ኣለዎ ድበሃል ዝነበረሲ ኣይናይ መራሒ እዩ ሪስፖንሲቢሊቲ ወሲድሉ ነዚ መንእሰይ ኣደዳ ስደት መሽ ካልኣይ ግዜ ተሰዲዱ ኣደዳ መቕፃዕተን ኣደዳ ማእሰርቱን ኮይነሎሲ ኣይናይ ሓላፊ እስክምፃለይ ኣይናይ ሓላፊ ኢኸ ግዳይ ከይኑ እስኪ ጀካቲ ተራ ዝበሃል ትቀናፀልካ ኣይነበረኒ ከምዚ ሻውሽ ድበሎ ንሓደ ካባኻ ብሓሳብ ተፈልየ ትቕንፅሉ እሱ ማለት እዩ እኮ ኣብዚ እኮ ከምዚ ናይ በዓል ዝባዊ ግንባር ብጢት ስለዘይቀተሉ ጥራይ እኮ እዚያሲ ከምዚኣ ሰውራ ኣይኮነትን ዶስ እቲ ናይ ኤውሮጳን ናይ በረኻን ይፈላለ ስለ ዝኾነ እቲ ሰውራ ትፍልሉ እዩ ቀፅል ጥላንጋሕ ሕጂ ሰውራ መዓስ ነይሩ ዘበነ ሰውራ ዝበሃል ሲ እንታይ ዓይነት ኣይዲዮሎጂ ተኸቲሎም ሰውራ የካይዱ ነይሮም ነዚ እንድሕር ዘይተረዲእኻ ዝኾነ ሰብ ሕጂ ክነእምኖ ንኽእል ሰብ የለን እውን ኣይበልኩን ኣነ እንታይ ኢለ ኣነ እዚ ዘበን ሲ ዘበነ ቴክኖሎጂ ዘበነ ነፃ ዝኾነ ዕዳጋ ዘበነ ዲጂታል ኢና ዘለና ሕጂ ሓደ ሕብረተሰብ ከዓ ናብ ዝሓለፈ ሲስተም ኣይምለስን እዩ ዝተኸተልዎ ሰውራታት ዕንወት ዲፈጢሩ ወላ እንታይ ይፈጢሩ ክሳዕ ክንደይ ዝኸውን ህዝቢ እንታይ ኢኸ ነይሩ እቲ ሲስተም ምክንያቱ ሲ ኣብ ስልጣን ንኸይመፅእ እንድሕር ሰባት ኣብ ዘመነ ሰውራ ድሓን ናይ ትምህርቲ ደረጃ ዘለዎም እንዳ ኣፀጉዑ እንድሕር ዳኣ መፅኦም ሲ ኣብዚ ዘበን እዚ ኸ ምሁራት ኣብ ከመይ ደረጃን ከመይ ተንከባኺቦም ሃገር ይመርሑ ኣለውን እንድሕር ዘይፈልጥ ኮይኑ እቲ መንእሰይ ነዚኣ ሒዙ በረኻ እንተወፊሩ እዛ ትብልዋ ዘለኹም ክደግም ይኽእል እዩ ንኣምነሉ ኢና ዝኮ ካብኡ እንተዘይወፂኻ ካብ ሱሳታት ርእስኻ ኣብ ሱሳታት ንስኻ ኣብ 226 እንትኾንካ ግን ዝሰማዕ ኣይኮነን ኣብዚኣ ንኣምነላ ኢና ኣነ ኣብዚኣ ይኣምነላ እየ ምክንያቱ ንስኻ ክትመፅእ ኣለካ ካብ ዘመነ ሰውራ ሲ ውፃእ ዘመነ ሰውራ ኣይኮናን ዘለና ብራዘረይ ሞታ ሰውራ እኮ ይትረዳእ ትካደላ ናሽዑ ቃል እምበር ሰውራ ማለት እኮ ቃልስኻ 2010 ይምፃእ 2026 ይምፃእ ኣብቲ ቃልሲ እዚ ባህርያት እዛ ኣሎ ይድብለካ ኣሎ እቲ ሰውራ ሕጂ ባህርያት ብዛዕባ ባህርያት የለና ኣይኮናን ንምፅልና ዓለም መድረኻት ሰጊራ እያ እንድሕር ዳ ንዓኻ ኣነ ተረዲእኒ እየ ዛረበካ ዘለኹ ዓለም መድረኻት ሰጊራ እያ ካብ ቀዳማይ ኩናት ዓለም ናብ ካልኣይ ኩናት ዓለም መድረኽ ሰጊራ እያ ዘበነ ዝሑል ኩናት ሓሊፋ ዘበነ ሰውራ ሓሊፋ ዘበነ ዲጂታል ዝኾነ ዓለም በፂሓ ኣላ ስለዚ ኣብዛ ዲጂታል ከዓኒ ብከምዛ ትብላ ዘለኻ ሰውራ ንሓድሕዱ ይጣፋ እዩ ዝብል ኣይዲዮሎጂ ሕጂ ርዮት ዓለም ክተምፅእ ኣይትኽእልን ኢኻ ኣብ ነፃ ዕዳጋ ተጠቂሙ ሰብ እንታይ ይገብር ኣሎ ንሪኦ ኣለና ኢና ኣብ ውሽጢ ሓንቲ ካልኢት ሲ ንስኻ እንታይ ትኸውን ከም ዘለኻ ሓበሬታ ትረኽበሉን ሓበሬታ ትህበሉን ግዜ ኢና ዘለና ካብ ዘበነ ሰውራ እንተዘይመፂና እዚ ትብሎ ዘለካ ይኣምነሉ እየ ይብለካ ኣለኹ ብዛዕባ መድረኻት ናይ ዓለም ግን ኣነ ብርግፅነት እየ ዝዛረበካ ዘለኹ ኣኻዒ ብምንታይ ንዕቅኖ ኣብ ኣንተ ንዓፅዋ ግን ፅቡቕ ነይሩ ምክንያቱ ዓዊታ ብዙሕ ግዜ እውን ኣይተረኣና ኣለና ስለዝኾና እዚኣ ነናይ በይና ንባብ እዩ ዘለና ፀገም የብሉን ዋላ ሓንቲ እኮ ዝረርእቶና ገለመለ ንህበሉ መድረክ ስለዝኾነ ብዙሕ እንተኣሽሙ የለን ግን ሓፈሻዊ ንህዝብና ማስ ንህዝቢ ኤርትራ ብሓፈሻ ደገ ዘለና ይኹን ኣብ ውሽጢ ዓዲ ብዓባያነታ ኤርትራ ኣብታ ቁራዕ ናይ ዓለም እቲኻ ትሪኢ ኣለኻ ኣነ ውፅአ እየ ከብኣ ምክንያቱ ምስኣ ስለዘየለ ሕጂ ዘመነ ግሎባላይዜሽን በቃ ዘመነ ቴክኖሎጂ ኣለና ንብል ኣለና እዚ ብምሉእ ንብሎ ዘለና ኣብ ኤርትራ የለን ስለዚ ዓለም ዝሰኣነታ ሃገር እያ ኣብቲ ዓለም ዝሰኣነታ ሃገር ኣባ ኢና እውን ትሰውራ ክነካይዶ ንብል ዘለና ዊች ሚንስ ክንሰኣን ኢና ንሕና ኣብዚ ተረኺብና ፀኒሕና ምስኦም ክንሰኣን ኢና ምስቶም ተሳኢኖም ዘሎ
اتي ناي حدا دقيقة حبريتا ناي حانت كاليت حبريتا زبهر زلو اين رغبونينا انا كون سعد بزلو هابت صورة انت اوريدكا لوم دا اول رغبون لنا اتا اكسس قنا بتصورة مسورركا ازمولو يلا ناي ترغبوني سيزخب عالم تحبيك الله مالتي يجي تبهريات صورة خان نخد تقبرو تبهري قددكا نحقا قليل يكون لك مخنياتو كمزي يخنبلو زيت انا حناس كم تحت نخبساي صدوخا تغيروا له بلوخا عبد الله ميتوخا تبهرون كومي تناي صورة اوكي نتبرق ابزاز لنا علم النهل نخلنا خعي نتبرق ناتونا لنا بزحتنا خندي عمت يلا تاز واحد 10 عمت بسدت قولتها ابز 10 عمت ون اب زمن صورة يا زلا اب هكدف زلو يكون اب دنب تقاوم زلو يكون تي حزبنا مون عقنو تدرجات تحساسبو ابزا لايف مسايز تسامع كندي سو يكون طرمان ابتن جروبات نغبرلن كندي سواتينا نقنصلو كندي سواتينا بتعبابيهم كندي سواتينا بماصوم كندي سواتينا بزلوم بحري كنقنصلوم نوعل زنازي يوم قدرتنا يدفو نان سبيتنا يوصلنا ولا حنتي ابتي مسرح قالسينا تراخينا اتي ابو زبصحنا درجه خا ناي زي مسمع حساباتي بر اما قد رخيبو زختركا ولا حدا يلن اما قد رخيبكا تخطرسب ولا حدا يلن جاس ابتي ودابه سلازلخه ويا بتطنافه ويكا اب كمز عينت ناي مرخه بزحان سلنرخب دلنا حسابنا زي متصوار خونمو شعو تاسمعيت نساز وستا زي انا ابنتني اف انت بكبلو خنطره خوينه اذا سمعيت نسا باكل مسيفو كلنا انا برت عيزه انت نيرا تخون انت يقبل سلازت ناي بحر سمعيتات تناي صورة سمعيتات ليش سأدلها بالنسي اوكي جو هيد اوكي anyway انا سي انت ينبلكم مسيركم اتي ما بقى سنه بناناتنا از حلفه قدفو تقدموا نبرنا بسمرات رجل مرزيري كنو حناي كابز برجدنا حمدو تزغبرنا يرت مسجدف نعنا ملسي نسو خوين يسمعنا ግን እቲ ሰውራ ይርሽ እንዳይቀትል ዶ ገለ ዝብል ግን ሓፈሻው ሰውራ ንመን ይቀትል ሰነድ አቀሚጢ ይዝብገስ ንጽር ሰነድ አቀሚጢ ይብገስም መኻብቲ ሰነድ ንሱ ንዝወጽ አካላት ኣብቲ ሰነድ ተቀሚጥሎ ንሕና ኣነ ንኣብነት ሕጂ ብዝብርጌድና ሓመዶ ወይ ደንበ ተቃውሞ ናይ ኤርትራ ኮይናሲ ኣነ ብዘይካ ህግደፍ መሳኻ ውሽጣ ኮይኑ ህግደፍ ኮይኑ ዝሰርሕ ኣካል ካልእ ሰብ ክርሽን አይደለም ካልእ ስጉምታት ካልእ መቅጻዕቲ ካልእ ነገራት ኩሉ ኸሊ ግን ካብቲ ሰነድ ዝወጽ ኣካል ህግደፍ ተኮይኑ ጥራሓት ቅትሎ ዘለካ ናቲኝ ኣናዘር ነስኻ ስልጣን ኢኻ ትደሊ ስልጣን ከም ትደሊ ቃልስኻ ንስልጣን ይበቃ ብውልቅኻ ሓደ ሰብ ምሳኻ እንዳተቃለሰ ናይ ስልጣን ህርፋን ይዘለዎ ንዝብለ ሰብ እንድሕር ኣስተውዒለሉ እንድሕር እኹል ጭብጥን ሃሊኒ ክርሽንን ወላ ሓንቲ መሰለ ይብሉን ኣነ እውን ክርሽኖ ከም ንዝበለኒ ሰብ ንዓይ ክርሽኖ መሰለ ይብለኝ ኣብቲ ሰነድ ስፉሪ ኣብቲ ንዓኻሲ ኣብቲ ሰውራ ዝቕይደካ ትተዳልዎ ሰነድ ዝቕይደካ ሕጂ ንሕና እቲ ሰነድ ረሲዕና በቃ ሰነድ ዘይብልና ክንቃለስ ኢና ንብዘልና ኮይኑ ይስምዐኒ ሰነድ እንድሕር ሃሊካስ ካብቲ ሰነድ እቲ ሰነድ ንሱ ከዓ ንስኻ ክትፈልጦ ኢኻ ግድን ኢኻ ተፅንዖ ግድን ክወሃበካ ኢኻ ተንብቦ ኢኻ ካብቲ ሕጊ ናይቲ ዘለኻ ኣብታ ዝበልካያ ፅብቕቲ እያ ንሳ ዓዊታ ምናልባት ሓንቲ ካ ጌጋ መታን ክሳይ ከይንገብርሲ ንዓይ ኮይኑ ስምዓኒ ንኣብነሲ እቲ ናብ ኣንተ ከይድናሲ ዓለም ሲኢናታ ዘላ ዓዲ የስ ዓለም ሲኢናታ ዘላ ግን ኣነ ክነግረካ ዓዊታ ኣብቲ ቦታሲ ሎሚ ከይድካ ሎሚ መሰንጀር ገዚእካ ተእትወሉ ትኽእል ቦታ እዩ ንስኻ እንታይ ዓይነት ትካል ትተክል ጥራሕ እምበር ኣብ ሳሕል ሎም ማዓንቲ መሰንጀር ገዚእካ ናብቲ ቦታ ምእታው ጥራሕ እዩ እዚ በዚ ምክንያት ዝበሃል የለን دهاني بقى وسي بقى حواريتا سلنسن كابنابن قال زبحال ممغنيتا يكونن عالم لومي بس حاتو زلا ገንዘብ ጥራሕ ይዘድልየና እምበር ኢሞግነቱ ንኽእልና ዋትስኣፕ ክነቱ ንኽእልና ናብቲ ቦታ ተገዝዩ ይዝመጽእ ኣሎኮ በዓል ዓለ ግድራ በዓል ገለኮ ኣሎ ናይ ሱዳን ይጥቀሙ ንኣብነት የዝበካ ዘሎ ዋላ በስመራውን ኣሎኮ ሕጂ ግዛ ኣቢልካ ተምፅኦ ብሓደ ረፍዲ ብዶላር ገዚእኻ ቶም ትካላት ናብ ፍኑ ዘብሉልካ እዋን እናበፂሕና ዘለና ሕጂ እዚ وانا حنتي كنا نحن جن كابزي أتحسس مع ناس سوساتات نحرد وزينا تقام كم إليه بس بعد المشهد هو تقول ريحانة هاي عركي سلام دي سلام هذا حلوكا
أنا كو قريب إنه كاي زلة سنبيدنا كاينا زلنا سنبيدنا أتاتنا جنبلاك بايزوي سلطة ولا حنت تناجم بلاك سئلتات زي تبلو هاب قرط رات كومتات قرط خلهم سناجونهم باع تبلو تناجونهم باع بلكم توصون لعلي كومتات كل خلو تناجونهم تلعلون لعلي وا قرط رات تبلو ناجون دير فكركم اتوون بلكم وا يا ناجون كنتون خلني ناجون دير فكركم سغربر بلكم اتوون خم زي عين تقبلوا خلو تومناتكم نجونكم لعل تقلوه نجونكم لعل هوب تبلوه بملخ شحها دقاف ناجون ثم تنقوها أنت فوتوها عن كالت كان شرط بلوه خلاص نسي كوت ناتكم كوا ورات أملي ويناتكم كأني ويناتكم مس ما نكون تعرق ده حركة كم يكتري أزناتنا قرار صاقل عينت مش أي دقفني أي دقفني قلنا خاب كنا قلنا رأيوان تاي أمه حجي ولا حجي قرب أيام كنا لا تي عقباتك صنحنا رومبرتي ستات قاي غزي كنت بعدم عقباتات زي قبروا نحنا ميقرنا عقباتات نقبر لهم هجرا وطيمكم هجرا بلوو هجرا كلناكم هجرا بلوو كلنا زي تزاربناكم كمان يا نحنا كم هجينا غن نغور زلنا نمبر